كنت خدام في واحد المدينة صغيرة تبع مدينة فاس، وكنت في الشرطة القضائية. كنت في الشرطة القضائية، وواحد النهار كان الثلج، ديك المدينة فيها الثلج، تيطيح الثلج مرة مرة، ولكن كان البرد. هي مدينة من المدن اللي تتعرف واحد البرد قارس، هي في المدار ديال افران. ومشيت، كنت انا في الديمومه وكنت ناعس، اللي طاح وتقطعت رجل وما بقى حد. عندنا واحد ال cheminée في الديمومه في la permanence، لان كلشي خدام العواد تما، داير داك ال cheminée، داير فيه العواد. وشديت واحد الكرسي وطلقت رجلي وداني النعاس، هانيه. الفجر تيودن، الفجر تيودن، ودن صافي، طلع النهار. جا واحد السيد عندنا، قال لنا: السلام عليكم. قلنا السلام. قال لك: اودي واحد السيد راجل كبير طايح طايح حدا واحد الساقيه، ديك الساقيه تتهبط من الجبل الماء تتهبطوه، راه طايح راجل كبير. قلنا: واش مقتول؟ قال لك: والله المسيح تنوضو راه تيتنفس، كان راجل مهلوك. مشينا بداك الليل علمنا سيارة الاسعاف، وباقي تنعقل الليل باش من الليلة هذيك، فاش تكون انت البرد والثلج وانت جالس على واحد الكرسي قدام ال cheminée وداك النعاس، وصل الفجر وتخرج directement، تخرج للبرد وتخرج. الله يحسن عوان البوليس، الله يحسن عوان البوليس. ما كنتش نحمل la permanence، انا ما كنتش نحمل la permanence. الشتاوات والبرودات، ويجي واحد التليفون عيط لك في 19 ويقول لك واحد تما راه في شي قنت كحل، وتمشي لي في ذاك الليل. وخرجت في ذاك الليل ومشيت وديت معايا ثلاثة ديال البوليس اللي معايا في la permanence. يلا دز الضابط ديك الساعه، ضابط الشرطه. مشيت تلقاو، وصلت l'ambulance، تلقى واحد الشيباني مسكين لابس واحد الدراعيه وواحد تريكو فوق الدراعيه، لحيته حتى هنا، راجل كبير شيباني، راسو عريان، طيح عليه واحد الرزه حداه. تعرف داك الشيباني مسكين ما تيقدوش، هذوك الرجال من تيوصلوا ذاك العمر ديال 90 فوق 90 ما تيبقاوش يقدوا يعدلوا حتى ريوسهم مساكن. طيح واحد البريغه حداه، هزيناه ديناه للسبيطار، فمو فيه شوية الدم، الدم طايح على اللحيه، الراجل مسكين تيترعد هكا. شنو وقع لهذا الراجل؟ شنو وقع لهذا الراجل مسكين في هذا الصباح؟ شنو وقع ليه؟ شكون اللي تيعرفو؟ فين ساكن؟ ما بغى يقولنا حتى شكون اللي تيعرفو. الناس قلال في ذاك الصباح، حتى في السبيطار كان غير ذاك الطبيب de permanence، شي فرمليين نيهاني. وشكون تعرف هذا الراجل؟ خصنا نعرفوا شكون هو هذا الراجل. واش جاو رماوه تما شيباني؟ مشينا رجعنا لعين المكان وبقينا تما تندقوا على دوك الدور اللي تما: السلام عليكم، السلام. واحد الراجل قال واحد الكلمه، قال لك: اودي هذا الراجل فين لقيتوه؟ قلنا له: اودي لقينا هذا الراجل هنا، ياك ما ساكن عندكم راجل شيباني هكا يدير، عنده لحية بيضاء كبير، عنده واحد عكاز. قال لك: ياك ما كان غادي للجامع يصلي الفجر؟ انا بعض المرات تنشوف شي ثلاثة اربعة شيبان تيزوم هنايا الجامع واللور، هذا البلاصة فين لقيتوه؟ سيروا تما شوفوا الله، سولوا في الجامع. مشينا للجامع لقينا الناس صلاو الفجر، ولكن شي ناس باقيين تما. دخلنا عندهم: السلام عليكم، السلام. ما ودي الله يرحم الوالدين تمشيو معنا للسبيطار، واحد الراجل هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين. قال لك: واخا. هزينا في الطوموبيل. واحد الراجل غادي يهضر معايا، قال لي: كي داير هذا الراجل؟ ودي عنده لحية بيضاء. قال لي: ما يكون هذاك كاين واحد الراجل تيصلي معنا ولكن ما جاش هذا الصباح، تيصلي كل صباح. لا عنده واحد التسابيح كبير لقيناه في عنقه، كبير، تسابيح فيه حجرات كبار. قال لك: نشوفوا يمكن تنعرفوا. قلنا ليه، قلنا ربما هذاك سيدي تعرفوا سعيد الحداد. قلنا ليه: سعيد، سعيد. قال لك: سعيد الحداد، ماشي سعيد، سعيد. قال لك: اودي يمكن هو تيجي يصلي معنا كل صباح. قلنا: واش هو كان؟ قال: كان بكري حداد، وبقى هاد السمية ديال سعيد الحداد، كان بكري حداد. ديناه للسبيطار، لقينا واحد السيد تما وقف، قال لك: السلام عليكم، السلام. قال لك: اودي راني مشيت لديك البلاصة فين لقيتو ذاك السيد تما، هزيت ال pelle تنقلب، انا ساكن قريب، سمعتكم شفتوا البوليس تما وداك الشيء. هبط لقيت هاد واحد البزيطيم قديم في واحد la carte nationale، و la carte nationale مفتوله على جوج بحال هكا، la carte nationale مفتوله على جوج هكا. ولقيت هاد النضاضر، النضاضر قدام ديال داك الشيباني قمر تما. اذا هاد السيد لما انه كان طيح ونضادروا بعد منه، حنا ما شفناهم شيء، واخا كانوا عندنا البيلات ما شفناهم. كاين ذاك الراجل مشى، الراجل طاح تما تيقلب، كاين تما شي شجر وكاين شي حاجه، قول لقى هذاك هذا، لا يستبعد شي واحد سرق ليه شي حاجة وخوا ذاك البسطام شنو فيه ورماه تما ورمى نضادر وزاد نضادر. مسكين داير واحد النحيسه هنايا، راجل كبير. جينا تما عرفوا دوك الناس، قال لك: هذا راه سعيد، سعيد الحداد. تنقول سعيد الحداد، هذا الراجل ديما تيجي مع الفجر تيجي، مسكين راه ساكن غير في واحد القليه تما. مشينا لديك الدار، خرجت واحد المراة كبيرة خرجت عندنا: السلام عليكم، السلام، لاباس؟ لا بخير، صحة لاباس. هذه دار سعيد حدا يا سيدي؟ قلت لها: فين مشى؟ قالت لي: تيمشي للفجر، تيمشي بكري للفجر، وراه هذاك الامام عاطيه الساروت. ولا امام عنده ساروت، اللي سبق تيحل، هو راه تيحل بالساروت، تيدخل يتسنى الناس. تمشي معنا للسبيطار تشوفيه راه سخف ولا ما عرفتش وقع عليه. ديك المراة مسكينه، مراة سوسيه معقوله، فين غنمشي اسيدي؟ وعم غنمشي. هبطت واحد جارتها، اش كاين اسيدي اش كاين؟ قلنا لها ديك جارتها بان لي في وجهها فيه الخير، اختي الله يرحمها تمشي معاها، غير سدي بيديها وتمشي، راه وحده غادا مع الرجال ومراة مسكينه كبيرة سوسيه. وهذا ياك انت مرت سعيد الحداد؟ هي سيدي الراجل كاش تيدير؟ كان بكري سيدي حداد. وباش عايشين دابا؟ واسيدي عندنا واحد الولد عنده واحد الحانوت في فاس ديال المواد الغذائيه، تيعاوننا بشي رزيق عندنا. ايوا عندنا واحد البويت كارينو، الحانوت كارينو اللي كان فيه راجل حداد بكري، ما بقاش راجل قاد على الحداد، كان هذاك الموحد تناخذ منه واحد 18000 ريال في الشهر وعايشين بها. قلنا الله معنا. ديك المراة سادسة لبسنا جلابتها وديناها، دخلنا للسبيطار، السيدة عرفاتو، قالت هذا راجلي، ها هو فين جلابتو؟ كيفاش؟ هاك جلابتو اسيدي، راه كاين لابس جلابه، عندي جلابه ديالو. انا قلنا له هي البليغة ديالو، جلابتو ما كايناش اسيدي، قلنا له ما كايناش. اذا هذا اللي تلقى للراجل كريسه، راجل حسب la carte nationale ديالو عنده 102، 102، وكريسه هو ضربو شيباني ضربو، والراجل مسكين ما زوين ما تيقدش يهضر. قلنا ديك المراة bon هاد الطبيب هو غيدخلوا لداخل، الطبيب داخل معاه لداخل دابا غير يشوفوا شنو كاين، وفا بوليسي غيبقى معكم هنايا، واحد الدري من ديالنا غيبقى معكم باش يردنا الخبر هذا السيد واش غادي يداوي هنا ولا غيمشيو يديوه لفاس، السبيطار ديال فاس، كما كتكون المدينة تابعه لمدينة فاس. انه والله ما قدرت نقول سميت ديك المدينة واخا عزيزه عليا، لانه هذه جريمة خايبه، ما حملتهاش هذه الجريمة هذه في حياتي، بقات marquée لي في حياتي، ما حملتهاش، ما بغيتهاش، وما بغيتش ديك المدينة تسمع فيها سميت ديك المدينه، تلقى الولاية اللي تابعه لها ولاية فاس. تخلينا تما شوية شويه، عيط عليا البوليسي، مشينا لل commissariat تنديروا داك نكتبوا باش نديروا برقية ونكتبوا نخبروا السيد النائب وكيل الملك، نخبروا داك نقولوا دير عندنا واحد الحالة هاش فيها هاش فيها هاش فيها، واحد الشيباني ديكريسا ربما يموت، تنخبروا مسبقا هذا. وقلنا اش غنديروا هنا باش لكم واحد النهار تنفيقوا نائب وكيل الملك، لا مسكين حتى هو بحالنا، نفيقوا في 3، في 4، في 7، في 8، في 10 د الليل، ما عرفت، يفيقوا السلام. هذاك صحاب النواب راهم جالسين، تنحيي النواب، نواب السيد وكيل الملك ووكلاء الملك ونوابهم وقضاة التحقيق اللي من تنحتاجوهم او تنشعروهم تيجاوبونا في التليفون وتيوقفوا وتنطلبوا منهم الحضور تيحضروا، غتكون حتى يطيح. ورا النائب كما كيكون واحد المرة النائب وكيل الملك اللي فيه الديمومه في الليل، اللي فيه الديمومه. نقول لك مثلا نائب وكيل العام، مثلا نقول نائب وكيل الملك تيجاوب غير على المدينة اللي هو، اما نائب وكيل العام تيجاوب كاع الجهة اللي تابعه لديك محكمة الاستئناف في الليل كله، الو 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 الو، يعطيه التعليمات. عيطنا من النائب وكيل الملك، قال له تبع القضية سي خراز وبقى على الكتاب، ربما يموت ذاك الراجل داك الشيء، وحاول في هذه الليلة هذه توصل شي معلومات ديال هذا خينا اللي جلس الراجل. عيط لي ذاك البوليسي اللي في السبيطار، قال لي سي خراز اجي عافاك للسبيطار. مشيت للسبيطار، جا عندي الطبيب المداوم، قال لي سي خراز نهضر معاك. قلت ليه دخلني. اش قال لي؟ قال لي سي خراز هاد السيدة تعرض لشي حاجة شنيعه. شنو؟ كريسه وسرقوا ليه؟ قال لا، تعرض لهاتك العرض، هاتك العرض. قال لي ايه. اش تقول؟ قال لي ايه. قال لي وراه عنده كاع جروح، اوف، وراه ديك الجروح راه تكرفسوا عليه، تكرفسوا عليه. واش تقول لي الطبيب؟ اش تقول لي؟ شي واحد غيدير هذاك العرض، الراجل عنده 102، هذا ال viol هذا، هذه ما تسطاتش ليا، هذا شي واحد حمق، هذا شي واحد مجنون، هذا شي واحد ضربو الله. هذا الراجل راه تكرفسوا عليه، هذا الراجل تكرفسوا عليه بهذه الطريقة اللي قلت لكم، تكرفس عليه شي واحد بهذه الطريقه، رجع عنده 102. هذا هو عقل حمق يدير هذا الشيء وخدا ليه جلابته داه. عرفتي من قال لي داكشي؟ وقال لي الراجل راه مهرس عليه مسكين واحد الضلعه هنايا، هذا ما تيتنفسش، ما قدش يهضر، وراه يبقى عندنا هنايا. حيحنا في ذاك الليل مع ذاك البرد وديك الصبحية حيحنا. عرفتي اللي صادفنا ناس في شي قنت بوهالي، شي واحد يتمكر، شي واحد باقي تيضرب في الاسكران كذا كذا، تنجيبوه. خصنا نوصلوا لهذا خينا هذا. جبنا واحد العدد ديال الناس، طلع علينا النهار، وصلت 7، 8، 9، 10، ما صورنا والو، ما لقيناش ذاك اللي هو دار هذه الفعلة هذه. قلنا غنخدموا عليه في النهار. ما عندك ما دير، شنو غدير؟ اش غدير انت في شرطه؟ غادي ديك القضية تقول ومشيو نعسوا وغدا يفرج الله، وسير تقلب. بقينا تنقلبوا، بدينا في النهار تنقلبوا. دوز من هنا، شكون تيعمر تما، شكون تيقول تما، شكون هذا، شكون اللي قد يديرها. طلقنا كاع اللي عندنا نعرفوهم باش يعاونونا وخدامين تنتعاونوا، ما عطاناش حق، ما كاين حتى حاجه. ذاك الراجل مسكين بقى في السبيطار، خدينا شهادة طبية بانه ناعس في السبيطار. من بعد خدينا شهادة طبية فيها العجز. شحال عطاه الطبيب؟ عطاه الطبيب شي 70 يوم. دوز مسكين ناعس في السبيطار، دوز تقريبا شي شهر في السبيطار. من بعد داو لدارو. وصلت الخبار، انا مشيت عنده لدارو، تيهضر و قتينا لي عاد المحضر ديالو، الاقوال ديالو. قال لك اودي انا غادي في الليل، غادي للجامع العكاز ديالي، غادي بجنب الساقيه، ديك الساقيه تبقى غاده تدوز الجامع، وهذيك هي الطريق ديالي، الطريق شوية تما خاويه. قال لي واحد شدني من كتافي ودورني وضربني براسو. قال لي ودي الله المولدي براسو، دار لي هاك. قال لي صافي دخت دخت. هزو، والراجل صغير مسكين، هزو. قال لي هزني وقطع بيا هنا. فاش لقينا واحد البلغه طيحه من الساقيه لهنا، وداز به الساقيه ودوز واحد الشجر تما، وتما دار فيه اللي بغا، وتما دار ليه الجلابه، وتما خدا لك البزيطيم. وقلنا شحال ديال الفلوس؟ وبقى تيضحك. شحال دار لك؟ بقى تيضحك. قال لي راه دار لي شي 3000 ريال كانت عندي و400 ريال كانت عندي، وضربني وهذا هذا. وما مسكين باقي داير لي هنايا واحد الصمطه ومتكي. وقت انا نبقى نجي عندك ديما، نجي نشوفك ونجي نطلع عليك ونجي هذا. دار المحضر ديالو سناه، دار المحضر ديال مراته بان مشينا عندها وعلمناها وكذا، مشات معنا وهذا وهذا. خدينا الشواهد الطبيه، وفعلا بقيت تنجي عنده مرة مرة تندوز، ربما تكون شي معلومه، شوف حالته، ربما يموت جراء ذلك. وداك الشيء اللي وقع. دازت واحد الشهرين، واحد النهار جا عندي واحد السيد، قال لي هذاك با سعيد اللي ديك النهار كنتكرسوا عليك، ليه مسكين كيبقى؟ قال لي مات. وانا كنت يلاه مشيت عنده تقريبا واحد 10 ايام باش ما شفتوش. انا تنزل من تما، تقول ابا سعيد، تقول لي مرتو لاباس، كيبقى با سعيد؟ تلقى هذيك كريسي جالس، لاباس اولدي بخير، ادعي معايا. قال لي مات. مشيت وقفت على الجثة ديال با سعيد كيما وقفوا الناس، وقفت في الجنازة والناس تيقولوا مسكين من نهار ضربوه، راه من نهار ضربوه مسكين، في الليل ضربوه ديك الضربه. مرته تقول من نهار ضربوه. انا قلت الا تشد هاد خينا غادي نربط ليه الضربة بالوفاة السيد، العلاقة السببيه. قلت انا لا تشد عهد نفسي، لانه الضربة ديال هذاك السيد وبقى مسكين بين هذاك مرض مرض مرض، هي سببه في الموت. بالنسبة لي انا بحال حاله تلبس، انا بالنسبة واخا ماشي حاله تلبس، بحال حاله تلبس، لانه من كلاها هو مريض تمات ولا حتى تلبس. واحد تيغتصب بنت، واحد تيغتصب بنت وتدوز على واحد الفترة وتيتشد، عاد تيتشد، حال تلبس. ديما حنا ترجعوا لحال تلبس، وقت ديال الاغتصاب ديالها شدها ودار لها مسدها وكذا، حال تلبس. ماشي بحث تمهيدي تيديروا بعض الناس. انا تهضر هنا مع البسوطه قضاء بحث تمهيدي، راه حال تلبس خدت عليها وقت كثير. شنو ربما يكون جدال هنا، بعض الناس تيقراو القانون يبقى جدال، لا خرج ماشي حال تلبس، كي تبقى بحث تمهيدي، تبقى كذا تبقى كذا تبقى كذا. ولكن يجتهد في القضية يقول حال تلبس، انه هو كرش على واحد البنت مثلا، البنت باقا في السبيطار ودوزت في السبيطار شهر شهر، شدينا نديرو حتى ميدين حتى البوس ثابتة عليه، مازال العلاقة السببيه، مازال داك السيد يشتكي او لا في السبيطار جراء دارك الشيء اللي دار ليه داك السيد. انا اين هذا بعض المرات تخرج خرجات وتوقع فيها جدال، من تنخرج مثلا تكمل الحلقة وتنتلاقى مع صحابي بوليس اليوم اكثر مني في ال grade، واليوم تعرفوا القانون اكثر مني، وتبقاو تشدوا هكا. معليش، ربما انا صح، ربما انا بعض المرات السي خراز في القانون بقات بعد على القانون كما قال شي واحد تتخربق، ولكن انا تنظن انا ما عندي ثقة في نفسي. هذاك السيد توفى، تدفن. واحد خينا شاد واحد ستيلو وورقة في الروضة وقال شنو سميتو اخويا؟ الحاج سعيد، الحاج سعيد الحداد، الحداد سميتو الحداد الشريف، سميتو الحداد، عطيتو الكنية ديالو الحداد، غير منو بها اي صحابني انا كذا. كنت غنقول زيد عليها ودي، انت اللي غدير ديك الرخامه، زيد على الذي تعرض لكذا بكذا بتاريخ. والله العظيم شنو نقول لي زيد عليها هذه. خدامين السيد ما شديناش حتى لواحد النهار في واحد الجامع في الدخلة ديال المدينه، واحد الشيباني شدوا واحد خينا وقجو وبقى غادي بيه حتى خرجوا الطريق اللي غادي فيها وطيحوا في واحد الخلا وتكرس عليه الشيباني. ما كنتش حاضر له، كنا عطوني الملف ديال اللي مشاو داروا المعاينه، جابوه لي وانا في السلطة القضائيه. قال لي هكا واحد الملف. قال اش؟ قال لي شتي ذاك اللي اسباب با سعيد، ها هو عاوتاني دارها. اني مصيبة هادي. هذا مشينا عند داك الشيء لقيناه في السبيطار، ناعس في السبيطار. مشينا عنده لقينا مسكين تيهضر، راجل شوية باقي صحيح، عنده شي 80 ولا شي حاجه. قال لك اسيدي هذا وما قدش هذا الراجل، لا اله الا الله. وكاش كيوقع لك؟ ضربني. ومن بعد تيدي مسكين غير بيدو، لا اله الا الله، استغفر الله العظيم، استغفر. ما قدش يقول الجريمة اللي وقعت ليه، وما قدوش نزيدو نسولو اكثر. يكفانا الطبيب اللي قال لك اودي الرجل تعرض لما تعرض له. هنا عرفنا عندنا شي واحد خطير تيدير هاد الفعلات، وبقينا رادين بالنا مع الجوامع ومع السير ومع داك الشيء وهذا وهذا. حتى واحد النهار، راه فين ما تنقول لكم واحد النهار تقولوا غيقولها، باقي واحد النهار واحد الشيباني داير في الليل، وقفوا واحد خينا حدا الموزنه، بقى تياخذ ليه، قال لها راه اللي عندك اللي في جيبو هذا ماذا؟ قال له جي يهضر معاك، تيقول لي بعد مني. جر واحد عساس جالس في واحد الظليمه، قشعو هو بزروطه، قال اش بغيتي عنده؟ ما حشمتيش؟ ها اش بغيتي عند الراجل؟ هو شوفوا شو هذاك تيعرفوا، هذاك تيعرفوا الاخر، هو يهرب، هذاك هرب. عيطوا لل 19، جينا في الليل، عيطوا عليا دوزوني من الدار، انا قضية تهمني. قال لك خلاص راه واحد خينا راه نفس القضية اللي عندك، راه بغى يدير واحد المحاوله، واحد الراجل وراه غير واحد عساس، وراه داري مسكين واحد شي بطام عنده، دار كذا شي حويجات، شي طاقية على راسو وهرب، كان بغى يديه قجو، بغى يديه. مشيت العساس، شكون هو هذا؟ قال لي فلان. قلت لي فين ساكن؟ قال لي فين ساكن؟ تتعرفوا؟ تنعرفوا ولد الحرام. قال ولد الحرام، قال لي بعقلو قدو قداش قد الحلوف تيدير غادي بالراجل. حنا صنع الخبر، حيت حنا كنا وصينا العساسه في الليل اللي قراب الجوامع والناس اللي قراب والناس يصليو في الجامع، وتنوصيو واش تعرض شي واحد. طلقنا واحد الهضرة في المدينه، تنقلبوا على شي واحد يتلقى الشيبانيين في الصباح كذا. هذه مشينا لدارهم ما لقيناش، لقينا مو، خدينا الهوية ديالو، خدينا كل شيء. كان حن عليه الله، مشى للعسكر وزرطه من العسكر، دوز شي 4 شهور زرطه، وبقى مزرطي وبقى تيدير الجرائم. حنا ما كناش عارفين هو، كنا عرفناه بصورته وعرفوا انايا، حيت انت نشوفوا هذاك النوع. تمشي عند واحد هاد الراجل تيطيب اتاي بالزازوه، سميتو با اسلام، تنسلم عليك با اسلام، راجل شيباني، وكان تيطيب واحد اتاي الزازوه. طيب اتاي الزازوه حاجة كان زوين، ما بقاش عندنا في المغرب، بقاش قهوي ديالو باقي يمشي مدن تقليديه، باقي يشوف السلا، باقي الناس يديروا ديك الطاسه وتيطيب فيها اتاي ولا قهوة ليك بوحدك، ويكب لك اتاي ديالك بوحدك، تيدخلوا في الزازوه تتسمى. كنت نجلس عنده، وداك با اسلام شحال من مرة تيجي خينا يشرب اتاي، تيقول لي هذا راه هربان من العسكر، هذا واحد ولد الحرام، هذا هربان من العسكر. ما لقيتش شي مناسبة شي مرة نتاكد بانه فعلا هربان وقع عليه القبض، ولكن كنت نقول الله يجيبوا في شي ازدحام ونسوقوا، ما كتبش باش نشدو. ولكن سمع عليه هربان من العسكر، قال لي راه مسخوط الوالدين، هذا راه كان مسخوط وهرب وراه باقي تيتخربق. قال لي با اسلام، قال لي باقي تيحرمت هنا وهنا، ولكن ما يثبت عندنا باش نلقاو عليه القبض ما عندناش، ولكن عرفناه وعرفتوه، عرفتوه بشو ما طلقش منه. رجع هرب، مشينا لدارهم، ما بقاش بان في المدينة تماما. حتى واحد النهار جا واحد البوليسي، قال لك ودي كنت غادي مع خطيبتي، وخرج لينا حدا واحد البلاصة فيها الزيتون، وهذا مع خطيبتي، واحد لنا المسلم بقى غادي بنت بقيت تغوت لعباد الله وهذا وهذا، وانا ما زاد ديالها والو، هو خطير. وجيت وهذا وجرينا في خطيبته، صحبات طاحت، ومشى هو هرب. وقال لك انا تنعرفو هو فلان. قلنا هو هذا الزين عاوتاني دابا les agressions ديال في الزيتون وفي الغياب ديك الفيرما تما، هذه حاله اخرى. دابا تلقينا من الجوامع، بدينا تنديروا حملات، دخل لهاد الفيرما في الصباح، دخل لهاد الفيرما في الليل، دور من هنا، دا شو عندنا راك شفنا هنا شو عندنا تيكذبوا علينا، اي راه شنو دايز من الليل وكان من الليل. حنا خدامين عليه والحراسه على دارهم باش يبان ولا اخت ولا خرج فين مشات ولا مشات فين مشات. ولينا ضاربين معاه تماره، عارف غيدير مشكلة. ولاو تيسولنا الرؤساء ديالنا الكبار، تيقولوا فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ واحد غلبكم، ويدي الله يهديك انت، واحد غلبكم، ما حيدك المساطير اللي عندك، ما حيدك التماره بحال هكا، تماره البوليس. مشات ايام ودازت ايام ودازت تقريبا واحد العام ونص وما تشدش. واحد المرة كان عيد المولد النبوي الشريف، وانا خصني نجي عند وليداتي، خدمت في الليل باش يبقى لي نهار العيد نجي. جيت نهار العيد وركبت من مدينة فاس في القطار وبقيت جاي لمدينة قنيطره. القطار وصل للمحطه la gare، دخل la gare وبقى داخل بشوية لانه صافي غيوقف. وقفنا حنا حدا الباب بس ما غنزلوا، الناس واقفين، تعرف القطار نهار ليلة العيد غيكون عامر بالناس. حل واحد خينا الباب، واحد المسافر، وبقى ال train غادي بشوية زعما باش غيوقف. تيبان ليا هو هاز جوج بوديزات ديال الماء وغادي بجنب الحيط في القنيطره في la gare الصغير. تنقول la gare الصغير، la gare الصغير كان la gare هنا، ولكن كان واحد السور طويل، وذاك السور انت تبعد من la gare غير واحد 100 متر تيبدا ديك الربيع والتخربيع، وكاين واحد الجرده تما، وكاين واحد dépôt ديال مالين دار الضو حاطين فيه البوطوات وحاطين فيه الروينه تما وداك الشيء، وشي ترينات شي فاكوات قدام تما. شفتو دايز غادي هز بوديزات، قلبي بقى تيضرب تيضرب، وهبطت من ال train، هبطت تلفت، مشيت عيطت لواحد البوليسي تما، قلت السلام عليكم السلام، قلت كاين شي بوليس؟ لا انت هنايا. قال لي لا، كاين غير انا هنايا، كي غندير؟ عيط ل 19. طلب تما ال chef de gare، عطاني التليفون، عطاني التليفون، كتب 19. قال لك يا خويا، بغيت التليفون ديال ال chef de la PJ قنيطره. عطاه ليا، هضرت معاه وجاوبني، عرفني وعرفتو. كيشوف واحد القضيه، شغندي فيها هاد السيد؟ راه دابا عافاك الا ما شوف الدراري يجي يوصلوا ليا la gare. جاو الدراري la PJ قنيطره ديك الساعه، وقلت لهم يلاه معايا. بقينا غاديين على داك الخط تما، لقينا واحد الشيباني هز واحد العصا في يديه، باين عساس. قلنا لي انت فين عساس؟ قال لك اخويا عساس هذاك ال matériel ديال دار الضو. قلت له ودي واحد خينا ديال البوليزات هنايا دايز هنا، واش كاين شي واحد ساكن هنا؟ قال لي شي داك الفاكو اللي خاسر تما، واحد الفاكو راه مرمي في جناب. قال لي راه تما ساكن واحد جوج، عندهم واحد الكاروسه يجمعوا الكارطون في الليل، ساكنين تما جوج، ولكن تما داخل سوق راسهم. قال لي الله عمر هذا الدراري. قلت ما تسرقوا ما والو؟ لا لا حاشا، اما هنا عمرهم ما اذوني وغنديو غشبر في خاطري. راسك خاوي انت، غدي غشبر، حنا غنديو ثمانيه. مشينا تما وطلعنا، طلعنا ذاك الفاكو، الهضرة سمعناها لداخل، شوف هو صاحبو، ارى هذيك مد هذيك. الدراري ردوا بالكم ماشي موس ولا شي حاجه. طلعنا وقفنا، السلام عليكم. السلام، شاف فيا عرفني، السلام عليكم. السلام، بخير؟ قلت له تلاقينا في قنيطره. قال لي يا با، قلت له انا وليت هنا. اذا انت لاباس عليك؟ بخير لاباس، اش دير؟ وتنجمعوا الكارطونه با خراز، راك عارف. ما بقيتيش لا في المدينه؟ قال لي لا. مزيان، نجمعوا الكارطون، ياك بعدا ما تتسرقوا ما تديروا والو؟ قال لي لا با خراز، ما تنسرقوا ما تنديروا والو. قال لي دير لي ال menottes، مد يدك، وما مد يدنا على ال menottes. صاحبو تا هو داير يدك. قلبنا تما شي حوايج عندهم، شي تخربيق، شي قشاوش عندهم تما، لا يهمنا داكشي اللي كان عندهم، غير التخربيق ديال الطياب وديال داكشي. وهذا دينا شرطه القضية ديال قنيطره، علمنا المدينة المعنية اللي كنت فيها بان السيد تلقى عليه القبض، وجبدنا المذكرة البحث ديالو انا recherché. قال لهم اخويا ما نضيعوش الوقت. عيطنا سيد الوكيل الملك، علمناه ديال قنيطره. قال لك اسيدي خصكم تهزوه ديوه للمدينة ديالكم، المدينة اللي تيقلبوا عليه، باش الا ما لقيتو عنده والو في قنيطره ديوه المدينة تيقلبوا عليه، وما تضيعوش الوقت لان عندكم الحراسة النظرية راه محدوده. قال لي واخا سيدي، ما كاين مشكل، ندورو 48 ساعة ونزيدو 24 ساعه، فرج الله. شدينا، قلنا شحال باش جيتي قنيطره؟ فين سكنتي؟ فين سكنتي في قنيطره؟ قال لك سكنت غير تما. اش تدير في قنيطره؟ صاحبو بوانتيناه، الصاحب ديالو، لقينا صاحبو recherché، الضرب والجرح بالسلاح الابيض، هو ولد سلا. كيفاش تلاقاو تما؟ تلاقاو صافي بوالا بعضياتهم، تلاقاو تعاشوا عشيرو. كان تيعرفوا، واحد المرة في الحبس كان دخلوا تيعرفوا، تلاقاو جاو تما. هذاك recherché في سلا، الاخر recherché في المدينة اللي قلت لكم. وبقينا تنبحثوا معاهم تما في قنيطره، ما تبان شي حاجة ولا هذا. علمنا مدينة سلا، علمنا البوليسيه سلا، جاو تلاقاو ديك خينا، رحبوا به، قال لي اهلا. كان تيقلبوا عليه. طحتي؟ قال لهم طحت. قال لهم اخو هذا ما عندنا ما نديروا به، ديوها مدينة سلا، حنا هاد الدري غنديو معنا ليه. ديناه، انا مكلف ذاك الملف. مشيت العيد، العيد، العيد كنت تما العيد. البوليس، حنا عياد عند البوليس ولا عند الدرك ما تنعطيوها حتى اهميه. العيد كبير وانت permanence، يلاه شنو؟ العيد كبير وانت في الديمومه، العيد كبير وانت خدام، العيد كبير كاع اللي فيه الحولي وفيه كذا. ما جات فيك النوبه، جات فيك كاع العيد كاع ما. وحتى عيالاتنا ولادنا مولفين معنا، غتعيد معنا بهذا العيد. انا نعيد بصح، غتعيد غتكون معنا، ويمكن اولي غنكون معاكم، ما عرفت تجي ولا ما تجيش ولا كذا ولا كذا. مشيت اسيدي ديتو، دخلنا البيرو، اديناه، الراجل مزير مزيان في الطوموبيل حتى وصلناها تما، دخلناه. قلت له ودي عاود ليا. قلت انا نعاود لك. هكا بحثت معاه، واحد الراجل شديتيه هذا الساقيه، ديتي ليه جلابه، ديتي ليه كذا كذا كذا. واحد الراجل شديتيه في الدخله، الجامع ديال الدخله. واحد الراجل شديتيه تا وسط المدينة في الفجر، درتي ليه ودرتي ليه. واحد البوليسي بغيتي ليه خطيبته. شوف نقول لك اخويا، الله يرحم والديك، شوف حنا تنتسناوك مده هادي وقلبنا عليك وضربتي علينا تماره الكحله، ضربتي علينا. جوج كلمات غنقول لك، غتهضر معايا راجل وقول لي يا ودي انا هكا داير وهذا الشيء كتبوه عليا الله، ونبحث معاك كاخ مع اخ يوم العيد ونجيبوك تاكل ونجيبوك تعيد عندنا وتاخذ ورب. غادي تبقى تخربق عليا هذه ما هذه، ما غنضربكش انا بيدي ولا نعلق كما تيقولوا، غنضربك بستيلو. والضرب ستيلو، هذا الضرب ستيلو اخطر من الضرب ديال العصا. لا ضربت بستيلو، ولكن انت غادي بربعه غتمشي ب 12، ولا كنت غادي ب 12 تمشي ب 30. الضرب ستيلو. قول لي يا خويا هذا الشيء كتبوا عليا الله وهذا الشيء اللي كاين. قال لي انا نهضر معاك ابا خراز، انا نقول لك اللي كاين. خذ كارو، خذ كارو، شرب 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 شرب، قول قول قول، هضر معاهم. وانا تجيني ديك الحالة ما تنشعرش. إيه. الراجل الاول وديته فعلا وكذا وكذا وكذا. العيالات ما عندكش معاهم؟ وعندي معاهم. والرجال هما شيبانيين، شيبانيين، والشيباني ساهل دير فيه اللي بغيتي. والله الا كان قالها لي. اعترف بما نسب اليه جملة وتفصيلا. ما رحمتوش في ديك المسطره، ما رحمتوش، درت ليه اجدال نقطة. ثانيا دخلته وقجيته وطيحته وعريته تا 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 حاجة بحاجه، اعتراف شامل وكامل، ما كاينش شي طرف شي نقطة ديال التخفيف اللي درتها ليه. وكانت تنهضر معاه بواحد القسوة ما عمري هضرتها مع شي مجرم، حطيته قدامي كما كنت نهضر مع ديك خينا. واحد الوقت حيدت ليه الكار وحيدت ليه معايا كلشي، تقول لي هضر معايا، هضر معايا ليماك، هضر معايا، قول لي. مكتف من يدو تيجاوب، تيجي ما الشنعاء اللي دار. هنا فين تيقول الواحد واش ما خصوش يتعدم؟ خصو يتعدم، خصو يتعدم. بعض الناس، بعض الحقوقيين تيقولوا نحيدوا الاعدام حيت فرنسا حيداتو، حيدوه حيدوه حيدوه. انا تنقول ديما الاعدام يبقى مكتوب، الاعدام يبقى مكتوب في القانون، في القانون، القانون الجنائي، القانون العام يبقى مكتوب، القانون الوضعي اللي عندنا يبقى مكتوب، يبقى مكتوب الاعدام، ونخليوه مخبي، ما نعدمو حد، ما نعدمو حد اسيدي، نحكموه باعدام وما نعدموش حتى يجي واحد النهار اللي خصنا نعدمو شي واحد، خصنا نعدموه. ولصقت ليه هذيك الموت ديال السيد بالشواهد الطبية وبشهاده الوفاة والوقت شحال بقى بيناتهم مريض وما تيتحركش، لصقت ليه هذه مع هذه، لصقت هذه وربي شاهد عليا، هذا هو سببه. واش كذبت عليه؟ وقدمنا محكمة سينا بفاس وخدا 20 عام ديال الحبس. انا ما قدتنيش، لكن خدا 20 عام ديال الحبس. داز الايام وجيت للقنيطره، انا خدام في الشرطة القضائية في القنيطره، وكما قلت لكم واحد الوقت ديال الدواسه، الدواسه ديال الشكايات ديال اللي تيديروا السجناء او ضد السجين، كنت نديرهم ملفات، هادو الملفات تيتعرضوا لسيد وكيل الملك، شكاية تتعرض على وكيل الملك وتجي عندنا l'APJ، تنمشيو نتصنتوا لهم تما. وانا نلقاه تما، لقيتو واحد ال gardien، لقى عنده واحد بحشيش portable وناض بقى تيحل فمو وتيغوت داكشي، وداروا به الشكاية. الوكيل ما خبروه بان السيد كان عنده الحشيش، كان عنده portable، جا عندنا، مشيت نصنتو ليه وجلستو قدامي، جلستو قدامي وقلت ليه، قلت له واحد المسجون فاش عيطوا عليه جابوه، هو جلستو وداك واحد جوج مساجن كانوا تما تيتسخروا هنا، تيكونوا يتسخروا، لان ال gardien تنخليوه جانبا، زعما المسجون يهضر على حريته بلا ما يحضر ال gardien. وقلت ليه لاباس بخير، قلت ليه قول لي عقلتي عليا؟ قال لي عقلت. قلت لي هاد ال portable وهاد الحشيش غير نمشي ديالك اللي كانوا عندك، ماشي؟ قلت له والله حتى كانوا عندك، ما تقولش لي، خديت معلومات من هنا كانوا عندك ولقاهم عندك. ال gardien، ال gardien ما تيكذبش، ال gardien ما تيكذبش على السجين، يقد بعض المرات شي gardien يكذب على شي مسجون، شي gardien ما في هذه الحالة صغيرة بحال هكا ما يكذبش عليك. على اي حيدوا هادشي راه نكتبوه في بيسطاره نجاوب وكيل الملك. ودرت واحد المسجون كان وراه، قلت لي هذا قال لكم علاش مشدود؟ قال لي علاش مشدود؟ قال لك اغتصب شي بنت وداك الشيء. لا ما اغتصبش البنت، هذا هذا كتمشي الشيبانيين، هذا اش تيدير اش تيدير اش تيدير؟ قلت له هضر هضر هضر، هادشي كاين ولا ما كاينش؟ كاين ولا ما كاينش؟ قال لي كاين. ما تبقاش تطلق بالعرس هضره تقول لهم ديك، حتى تعرفوا حنا بزاف المشاكل كذابه تيكذبوا، تيدير motif وتيبغي يصاوب راسو. كاين مسجون اللي دخل الفيلا، دخل سرق بيكالا ديال دري صغير ومشي للحبس، يقول لهم انا ندخل لقيت واحد شي دباج ديال الدب ولقيت 2 مليون محطوطة ولقيتو، بقى يكذبوا، تيبغي يعظموا ديك الجريمة ديالهم، تيبغي يتهربوا منها او تيبغي يبرر راسو منها في سجن ورا ديالها. قليل اللي تيعترف. هذا هو كان قال لهم واحد البنت ديتها واغتصبتها وعطاوني، هذا اغتصب، هذا اش داير اش داير اش داير، هذا كيكذب عليكم هذا الكذيب هذا، ما حملتوش. جاوبني وجاوبني جاوبني، الحشيش ديالو ال portable ديالو عاود مخو، راه كان تيتحكم بالاعدام مؤبد وتمشي للحكم عاوتاني تيزيدوا شهرين، وخا عنده الاعدام يزيدوا شهرين على جريمة دارها وسط الحبس. ما بقاش كذب. ممكن نوصيك واحد القضية هذه، دابا ترسمتي عندنا عند البوليس، لا في قنيطره لا في فاس لا في هذا، ترسمتي وهاد الجريمة عندك غير بوحدك انت في المغرب، بوحدك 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 اللي سمعت هاد الجريمة ديال هاد الشيبانيين بوحدك، عمر شي واحد ما دارها، ونهار غتعاودها غتبان بوحدك في المغرب كامل بوحدك ويجيو لك فين ما كنتي. سمعتيني؟ قال لي ايه. نوض قاعد. هذه هي القصة ديال اليوم، قلت لكم انا مريض وكثرت الهضرة فيقتوني شوية من المرض. هذا عطى لي واحد صاحبي سميتو نبيل بريكوتول، بنته مريضه، مريضه سميتها ايمان، قال لي مريضه، قال لي راه بنتي عندها واحد المرض وهي من les fans ديالي ومريضه بنيه صغيره. ولما مشيت للمحل ديالو قال لي دير هذا حداك السي خراز، هذا راه الورد راه عنده لغة، الاحمر لغة الحب، هذا الحب ديالي لكم. والله يشافي بنت السي نبيل. بريكوتول. والله يطول عمركم، والسلام عليكم ورحمة الله. شحال من واحد تيغير على مرته، تنسمعو حنا تيغير عليها، تيغير عليها، وما معنى الغيرة؟ تيقول هذه ديالي وملكي وليا بوحدي، وما يقرب لها شي واحد، وتيبقى حاضيها، حاضيها في الحركات ديالها، في السكنات ديالها، في اللبس ديالها، في المشية ديالها، في ماكلتها، في اي حاجه. مالك معاها؟ وتيغوت معاها، درتي هذه، ما درتيش هذه، فين مشيتي، فين جيتي، فين كذا. تيقول لك مالك تيغير عليها؟ الغيرة ما تيبقى يغير عليها الراجل، تيغير على مراته، ولا المراة تبقى تغير على راجلها بزاف، تغير عليه. شكون هذيك اللي هضرتي معاها؟ سلمتي على فلانه؟ كنتي شافوني العيال قالوا لي كنتي داير زمان اللي خدام تدير تدفع وتترك، انا سمعت شي هضره، انا كذا كذا. والراجل اولا انت هو تيبقى يتهم المراة، على هذه كلها حمام، على هذا كلها خرجه، على هو كذا كذا. الغيرة تسبب الشك، ولما تدخل الشك في الحياة ما بين الرجل والمراة تتولي كارثه، اما تتشك فيه اما تيشك فيها. اولا تيغير عليها، اولا تيحبها وتتحبه، شوية تبقى تغير عليه، ما تبغيش اللي يقرب ليه، ما تبغيش اللي يجي بجنبه، ما تبغيش تهضر مع فلان، ما تبغيش يهضر مع فلان، ما يبغيهاش، ما يبغيهاش، ما يبغيهاش. شوية هذاك الشيء تيتورث وتيكبر وتيزيد تيولي شك. لما الراجل تيولي شك في المراة او المراة تشك في الراجل، الشك تيقد يخرج يدير كارثه، تيقد يسبب في الهلاك وفي الموت وشتات العائله. الشك، علاش قلت انا الشك قطعها برات برا كما تيقطعها برات برا؟ حيت واحد ما غيبقى يشك في المراة. حنا نقولوا مثلا الشك في المراة، الراجل غيولي مهلوس، غيولي مهلوس كل حاجه. تخيل واحد النهار واحد السيد وقع ليه واحد المشكل كبير في دارو، هو تيشك في مرته، تيشك فيها وحاضي معاها فين ما مشات فين ما جات. واحد النهار دخل هو في صباطو، صباطو، لابس صباطو، دخل بوينتا الكارو في صباطو، لاصقه في صباطو، وحط صباطو. واحد الوقت جا لبس صباطو، بانت ليه بوينتا الكارو، بوينتا الكارو دخل هو من برا لاصقه في صباطو. قال لها ديال هاد البوينتا؟ قالت لي ما انا ما خرجتش، انت اللي خرجتي ودخلتي، انا ما خرجتش من الدار. قال لها كيفاش ما خرجتيش من الدار؟ قالت له انت اللي دخلتي راه حدا صباطك. قال هاد البوينتا كانت هنا في الدار، منين جات هاد البوينتا هاد الكارو؟ وتشدوا ديك البوينتا هاد الكارو، وشد ديك المراة خلاها ضاربوها، وكل هاد الميات، ودخلنا حنا طلب التدخل ديالنا حنا بوليس، ومشينا على المكان، هو هاز الكارو، هاز الكارو. مالك؟ علاش شافها انت؟ واش لقيت في الدار؟ يلا سيدي هاي بوينتا الكارو. قلت ليه زعما هذا اللي دخل عند مرتك للدار وبناتك الفوق تيقراو، بنات كاينين ياك؟ قلت فين كانوا؟ في الفوقي. وهذه دخلاتو، قال لك راه دخلوا ما يشوفهاش. شكون هذا اللي شاك فيه انت اسيدي؟ عارفه تتخربق وانا شاك فيها وعارفه، عارفه تدير وتفعل. واش شاك فيها في الزنقة تتخرج ولا شاك فيها تدخل في الدار مع ولادك، حي شعبي والباب على الباب؟ انا حسب ما درت هذا البحث هذا تندير معك دابا خويا انا في هذا الدار، وانت هاد المراة حنا تنتسناو سيارة الاسعاف تجي ديها وغوتونا الجيران. وهاد البنت هادي انت اللي داخل، انت داخل دابا من الزنقه، وبنت قديمة دخلتيها ورقيقه دخلت معاك. قالت لهم راه سيدي راه دخل هو بصباطو، يلاه دخل وبغى يتسخر يخرج، بغى يتسخر هو يلاه بصباطو. قال لي هاد البنت اش تدير هنا؟ قلت له واش جبدها من جيبو؟ قلت لا، هو من الصباط شفتها انايا. يلاه بغيت نقول ليه انايا راك شوف اش تدخل لنا من الزنقه، هو قال لي اش دخل هذا الشيء هنايا؟ لا سيدي البوينتا دخل شي واحد كان هنايا. هبطوا بنات وبنات بعقل، اش تقول ابا؟ ايوا ما شفتوش عميين جالسين الفوق، ها انت بغا يدخلوا علينا يكميو ليا في الدار، ها ما بغا يكميو في الدار. ولا صالح ديك المراة، ولينا غاديين بديك المراة l'hôpital وداويناها، وقالت لك ما نرجعش للدار، نمشي لدارنا عند عائلتي، من حقها، ودينا عند عائلتها. وبدات قضية المسطره ديال الطلاق، وتقول لك هذا الراجل ما رجعش ليه، راه تيقلب لي حوايجي ويقلب لي صاكي ويقلب لي والخرجات ديالي ويقلب لي تليفوني ويقلب هذا هذا هذا. والوقت اللي كنت انا كنهضر انا وياه في الكوميساريه من جبناه، قلت لي عندك شي حجه، شي حجه انت على هذه المراة، شي حجه هازها معاك او خديتيها من الفساد وبقيت تشك فيها؟ خديتها شحال حاشاكم من زبالة تولي جامع، واش خديتها من الفساد؟ ربما تصلحات. قال لك لا سيدي، خديتها من عائله. واش عندك انت شي شك؟ وقال لك مقابله غير المراية وتصاوب وتقاد، فيما نجي نلقاها مقاده ومصاوبه. واش خدامه هاد المراة؟ ما خداماش. بنات كبار؟ ايه جوج كبار. ورا تقد المراة تدوخ ولادها الا كانوا ولاد، ولكن ما تدوخش البنات الا كانوا بنات في الدار، حيت البنات لاصقين فمهم. وانت خسرتي لها وجهها وضربتيها و cicatrice وكذا وكذا، باش بهاد الهضرة تقول لي راه فيما تدخل تلقاها مقاده، دخلت تلقى جالسة في الشرجم. واحد النهار واحد. ضرب مرته. علاش؟ دخل الدار حل في الساروت، هي كانت تطل من الشرجم، شافتو دارت على سلامتك، هو مشى للشرجم تيطل، تيبان لي في واحد البالكون واحد خينا واقف في البالكون. قال لها ما تتهضري؟ قالت لي ما تهضرش. قال البالكون، قالت لي هذاك البالكون راه هذاك الراجل ديما تيجلس تما، راه الكرسي ديالو. هو يشوف ذاك الراجل دار لي بيدو، الاخر قال لي مسكين شنو؟ قال لي واحد باك، بقى تيعاير فيه وهذا كذا كذا كذا، وبدا يضرب في مرته وضرب في مرته، طلعت دق داك خينا. قال لي مقابل لي المراة بالبالكون. هبطوا ولاد داك خينا صحاح وما يصلخوه، عطاوه قتله. ما قال لك انا حصلت تطل من البالكون، وراجل بعقله مزوج بولادو. الغيرة والحسد تيديروا مشاكل، واحد ما يبقاش غيسمع. ناهيك على بعض الناس اللي تيخلطوا ما بين الراجل ومراته، هذوك ما نذكرهم شيء، هذه قضية اخرى، جريمة اخرى. الشك والغيرة الواحد يحيدو من قلبه. النهار اللي غتكون هاد المراة تدير كارثه، واحد النهار غتغلط وغطيح، ولا كان راجل تيدير تيخون، راه واحد النهار غيطيح، راه واحد النهار يطيح. سير بالنيه، والزواج بالنيه، الزواج راه بالنيه، واحد يمشي بالنيه. وهاد القصة ديال اليوم اللي غنحكي لكم، هاد الجريمة ديال اليوم سببها الشك، سببها الغيره. واحد السيد كان عايش في الرباط، وهاد القصة تعرفوها الناس ديال الرباط القدام. وكان راجل كان صحفي وكان مذيع في الاذاعة وكان معروف ومرموق. تيقولوا بان مو كانت فرنسيه، ولكن هو كبر وزاد في المغرب وقرا في المغرب ولا مغربي وامتهن الصحافة ولا صحفي كبير ولا مذيع. وانا لما هاد القصة هذه تعطات ليا عرفت الاسماء، سميتو، عرفت سميت مراته، سميت الصحفيين اللي تما دخلوا في القضية كشهود، وكانت دارت واحد الضجة كبيره، ولكن باقيين بعض الصحفيين حيين، نساء ورجال، ما بغيتش نجبد اسماء ديالهم وما بغيتش نجبد حتى التاريخ ديال هذه القضية هذه. ولكن حنا اللي تيهمنا من اللي الشيء تنقول هي الاستفادة والعبره. العبره، هذا الصحفي اللي هضرت لكم عليه كان تزوج واحد المراة بالرباط، هو رباطي وتزوجها هي بنت المدينة القديمه، بنت الكزا، بنات دوك الديور اللي كنا تعرفون بكري، داك الرياضات وداك الشيء. شوف دوك البنات كيفاش كانوا مخلقين وكيفاش كانوا دايرين في ذاك الوقت، ماشي البنات مثلا ديال الرباط الجديد ديال الفيلات وديال داك الشيء، البنات المدينة القديمة معروفين. وما خرجت المدينة القديمة من الرباط ما خرجت غير الناس الصالحين. نعم الرباط كاع العائلات فيهم بنات الصالحين وخايبين، غير هذوك كانوا شادين في التقاليد وشادين في العرف وشادين في ديك الجوره وشادين في داك الشيء، تيكونوا قليل فيهم شويه، تتكون فيهم العفة اكثر. وهاد البنت اللي خدها هذاك الصحفي هو كان زوين، كان beau gosse، وكان معروف في المغرب، كان معروف في الاذاعه، معروف. وهذيك البنت كانت جميلة وخداها على الجمال اللي فيها، خداها من الجمال اللي فيها وتقرب ليها، لان غير شافها واحد المرة وشافها كانت تيجي عند شي صاحبه المدينة القديمة وشافها، قال لي شكون هذه؟ قال لي هذيك واحد بنت جارتنا، راه واحد العائلة كي دايرة كي دايره، عائلة ناس الصناعة التقليدية وكذا وكذا. قال لي نتزوجها والسلام. قال لي ودي هذيك البنت شحال جا ليها من واحد؟ وبا تيقول لهم باقا صغيره. قال لي والو، والله ما نطلق منها، واخا نجيب الناس كبار تعرف البلاد ويجيو عند باها. وهذا الشيء اللي دار، جاب واحد الناس كبار في البلاد وجاو عند باها وقال له ودي هذه البنت دابا الصاحبي ها هي 18 عام وكذا وكذا وتتقرا، والراجل راه بغى يتزوج بها ويقريها وكذا وكذا. وكان ذاك الوقت ديك النهضة ديال الثقافة اللي وقعت في المغرب، ديك النهضة ديال بنات، البنت بدات تقرا والعيالات بداو يقراو، وما بقاش القراية كانت محصورة على، واخا كانوا البنات يقراو كانت محصورة في الاغلبية على الشباب. البنات كانوا شوية يلا تيقراو شوية تيجلسوهم. وديك الساعة بدات ديك النهضه، بداو توظفوا، بداو تيبانوا. وقال لي انا نقريها كيما بغيتو وغادي ندير بها اللي بغيتو. وتزوج ديك البنت وجابها لدارو وسكنها، بلا ما ندخل العنوان ديال الحي لانه تو عندي في الحي فين سكنها حدا سينما فوكس، ولكن بلا ما نقول الدار عنوان كذا كذا، هذا سينما فوكس، الحي راه جامع سينما فوكس اللي كانت في الرباط وكذا تعرفوها الناس. وتزوج بها تما وسكنها في دارو. كان الدار ديالو هو واحد l'appartement، دار التحتي والفوقي appartement فيها واحد الشرفه، دوك الشرفات القدام اللي كنا تنعرفوا مدينة الرباط اللي باقي تنشوفهم بعد الديور اللي تنشوفهم في الرباط، ديور القدام اللي كان في الرباط، ديك البنايات القدام اللي كانوا، هذوك البنايات للاسف ما بقاوش عندنا في المغرب. واخا كان السلطان الحسن الثاني الله يرحمه واحد المرة قال يا ودي، قال واحد الخطاب قالوا على المهندسين المعماريين، قال لهم شدوا في البني ديال المغرب وشدوا في l'architecture marocaine، شدوا في ذاك القوس وداك الساريه وذاك المنظر، لكن للاسف. ما خداوش داكشي بعين الاعتبار، وبدينا تنشوفوا دابا البنايات كيفاش دايرين. بعض العمارات ولات تنشوفهم كلهم شراجم بحال دوك العمارات اللي في عهد ستالين في روسيا، تشوف عمارة وتقابي، ماشي ولا تنشوفوا دابا لا رونق لا جمال لا هادي لا ديك. بنيت الزربه، بنيت ال cocotte-minute، مشاو لنا بزاف ديال الحوايج، مشى القربوط الخضر ومشاو دوك السواري، دوك الشراجم كيفاش كانوا دايرين، داك مشى ضاع داك الشيء، ودوك les balcons كيفاش دايرين. وهاد الدار هادي كان عندها واحد البالكون بلدي كبير، وذاك البالكون القدام ديال البالكون كاينه واحد الحديقة مصوبه، جرده، ماشي جرده، اي واحد الطرف ديالو ك vase، vase طويل، اي لو واحد جالس في البالكون قدامه الورد من القنت للقنت داير. ولكن كيفاش كان داك من القنت للقنت؟ كان مبني بحال la vase، مبني مهزوز على واحد السواري، مبني كبير وكان كبير داك الورد تيخرج من البالكون. داك الشيء كما تنشوفوه قصص ديال روميو، نشوفوا داك الورد في الشرجم والورد كاين. الوقت اللي كانوا الناس المغاربة تيعرفوا سميه الورد، هذا الغنباج، هذه لاله عيشه، هذا حلاله. اليوم تشوف الشباب ديال اليوم، اليوم ولادنا اليوم ما علمناهمش الثقافه. لو انهم نديو من البكالوريا ونحطوا لهم الورد ونعطيهم الشفوي ونقول لهم سميو كل ورده سميتها، والله لا عارفه، ما تعرفوش تسميه. يقول لك النوار ولا الورد، شي تيعرفوا، حيت ما قريناهمش هادشي، ما وريناهمش، ما كاينش في ديورنا، ما بقاش في ديورنا دوك الحدائق، ما بقاتش، وما بقاوش حتى الدراري اللي غادي يسمعوا لينا باش نهضروا على هذا الورد ولا هذا النوار ولا هذا سميتو سميتو سميتو. نسينا راسنا مع ولادنا، نسينا راسنا ونسينا شي شوية ثقافتنا، بقينا تنرجعوا ليها، لان هذه الثقافة الدخيله ديال اوروبا اثرت علينا شويه، اثرت بزاف. حنا ولينا تنشوفوا دابا حتى الفرنسيه ولات عندنا في زعما متحضر تيهضر فرنسيه، وديما تنقولها زعما مراة متحضره هي تهضر فرنساويه. تنشوف كما قلت لكم واحد النهار دخلت دوك الاسواق، بلا ما نقول سميتهم، الاسواق الكبيرة اللي كاينين دابا، وتتلقى في ديك السوق الكبير تتلقى تيهضروا بالفرنساويه، ما كاين حتى واحد فرنساوي في ذاك السوق. حنا عندنا واحد السوق كبير هنايا حدا واحد الحي شعبي شعبي 100%، عمر شي نصراني الله المجال تما، وما عندهم منين يدوز ليه، والداخل بنت تهضر فرنساويه. Prenez l'huile d'olive. L'huile d'olive, c'est l'huile d'olive 2 litres. Et vous gagnez avec des savons de تهضر وتعيطوا بعدا بالفرنساويه: monsieur، monsieur عبد الله، monsieur عبد الله، comptoir s'il vous plaît. كون جابوا غير داك اللي في السوق، داك اللي في السوق تيبيعوا تيشروا في السوق، داك مول البوق تيشروا في السوق، كون فهم الناس حسن. اخو ديال المراة الزيت البلدية يا المراه، اخو ديال التحميره يا المراه، الباكيه ديال البزار المراه، كون قال لهم احسن. نبقاو واخا بالدارجة نبقاو في هضرتنا. على اي، بعض المرات تعرفون تنخرج شي خرجات، ولكن كلهم تنتمنى من الله يكونوا مفيدين. هذاك السيد كان تزوج ديك البنت وجابها لديك الدار، وكانت جميله، وواحد واحد العهد وعاهدها ما وفاش به، قال لها تكملي قرايتك. لما تزوجها ودار باكيات ودخلها، خلاها تمشي تكمل قرايتها، ومن بعد حس بانه مزوج واحد المراة زوينه، فاق من القلبه. واخا هو عرفها زوينه، ولكن عرف الجمال ديالها من خلال صحابه، تيقول له مرتك زوينه، الصلاة النبي اللي خدامين معاه، الصلاة النبي زوينه، الصلاة النبي اللي عرفتي كي دايرة كذا كذا. هو تشخوش وداخ وقال انا اللي خليت مرتي غتمشي تقرا، غادي شي واحد ديها ليا ولا كذا ولا كذا ولا كذا. شي شوية بقى يسخرها، تمشي لل marché وتمشي لداك الشيء وهذا وهذا، انها جميله. شوية شوية ولا تيقول لها تطلي من الشرجم. علاش تطلي من الشرجم؟ وانا داير سيبان لي دخلنا مول الحانوت تهز عينه في البالكون ويبدا يزحم ناحيتها. غنمشي لدارنا غنديك. تيمشي لدارهم، تيديها لدارهم، تيقول لها ولد عمتك اش يدير تما؟ جي يشوفنا. كيفاش يشوفكم؟ جي يشوفكم، واش يشوف امي؟ تيجلس هو تما. قال لا كنت غادي شغلي ولا جالس هنايا معاكم؟ تقول لي سير شغلك. كيفاش غنمشي شغلي؟ وهذاك ولد عمك ولا خالك جالس معاكم هنايا، اش تيدير؟ ولا تيشك حتى في دارهم من الداخل. شو شوية بدات تيمنعها من صحاباتها. من هذيك اش بغات؟ اش جات دير عندك؟ واخا جات تشوفني، جات تشوفك. هذيك راه خفيفه، هذيك تتبان لي انا تتبان لي تمشي عندها في الطريق وغادا تضوي في راسها، ما بقى شوف حتى واحد عندك هنا في الدار. ابقى تيزمتها تيزمتها تيزمتها، تدرها في سجن ودات معاه جوج بنيات. ولكن ذاك الراجل اللي في راسو يمشي ويجي، كان شوية في شي بليات تيجلس مع صحابو. وفي البليات، حيت بعض المرات دوك صحاب البليات ديال الخمر وداك الشيء، بعض المرات تيبقاو يهضروا على العائلات ديالهم، على عيالاتهم، تيكونوا شاربين، كل واحد يشكر مراته وكل واحد تيدم في مرات واحد الاخر. عنده واحد المراة، نقول لك والله ما مراة بالله، كانت عندي انا والله تنقتلها. عرفتي يا صاحبي، غدا معاه في الطريق كي تدير حشومه. كتيبقاو يهضروا. شي واحد اذا شافو تيخرج مع مراته بزاف وتجلس معاها بزاف ودير قهوة جالس معاها مثلا، تيبقاو عليه تشبر الراجل، عرفتي، ولا تدي مع القهوه. والله العظيم بالله انا شفتو جالس معاه في القهوة وكل ساعة مخرجاه، شنق عليه وغادا مخرجاه. وما عندهم الراجل هو اللي ما تيخرجش المراة، ولا هو اللي تيكون غادي في الطريق ولا تابعها من اللور، ما غاديش بجنبها. اما شد فيها مصيبه، هي غادا شاده في راجلك وهو شانقه عليه. والله الا غادا شانقه عليه اخي. واش ولات تلبس حشومه، تلبس السروال غادا مع راجل حشومه. انا عندي في الدار تلبس ضيط تنقتلها بالله، مرتو غادا دايرة لك حشومه. هذا وقع عليه هذا الشيء، هو يزبد ديك المراة، ازمتها مسكينه زمتن. الا بغيت تمشي عند داركم انا نديك. المراة صبرت صبرت، وخا الدراري كبروا وصلوا 6 سنين دوك البنيات، والمراة تبدلات في وجهها وتبدلت في كل شيء، والراجل مرض في الشك. الواحد تيقول هذه مرتي زوينة غيديوها ليا، تيقول انا مسافر ورجع، انا خارج ورجع، حسب ما تيقول العائلة ديالها. ما تمشيش لدارهم، غتمشي لدارهم شكون اللي كاين في داركم؟ قول لهم هما يجيو عندك هنا. المراة زمتت مسكينه زمتت، وهي تبدا تدافع على راسها، بدات تدافع راسها، تقول لها سيدي طلق مني بعد مني، طلق مني بعد مني، طلق مني بعد مني، اعطيني براتي، اعطيني براتي، صافي سامحك في كل شيء، بغيت حريتي. بغات حريتها، ولا العنف ولا تضربها ولا هذا وهذا. واحد النهار مشى للكوميساريه هو في الرباط. سمحوا لي، قالوا لي بعض الاخوان بقاش تحك يديك، ولكن يدي تدوز بلا ما نشعر. نبقى خصني نبقى هاد المرة نهضر وندير هكا، الله ما نبقى ندير هكا، خطاب الطياره، نبقى ندير هكا. على اي نحاول شد ستيلو في يدي حسن. مشى للكوميساريه واحد النهار، ديك قال لهم مرتي هربات هربات. جاو البوليس للدار، عيط عليهم قال لهم يلا معايا للدار، ها انت سيدي، ها الماريو محلول، وانت كيفاش هربات الدار؟ واش تتخرج تدخل؟ ما تدخلش ما تدخل، تسد بالساروت. انا سيدي تندي ولادي المدرسه، انا تسد بالساروت ديالي، عايشه بوحدها، تنخاف عليها، ما تيمشيو الدراري المدرسة تنخاف عليها، سديت. دابا سيدي راه حلات حلات، انت تشوف ها الباب ها هو، شوفوا الباب كي دارت ليه، هرست القفل ديال الباب ال principal، الباب الخارجي، حلات ومشات. شوفوا الماريو، هي دات الحوايج كاملين، شي داب ديالها داتو، ما خلات حتى شي حاجة هنايا. بوليس قيدوا لي الشكاية ديالو، مغادرة البيت الزوجيه، مغادرة البيت الزوجيه، والبحث يتبع. وراهم دارهم، مشاو عند الدار، دارهم قال سيدي ما جاتناش ما جاتناش شيء، قولوا لنا البنت فينا هي؟ قالت ما جات شيء. اليوم غدا، اليوم غدا، المراة ما كاين شيء. السيد يطلع الكوميساريه ديما يسول على مراته، ما كاين شيء. دار شركة شكاية الوكيل الملك، شكاية الوكيل الملك، وكيل الملك شنو بغيتي؟ قال له سيدي بوس ما دار والو، واش مراتي خلى لي جوج دراري وزيد مع الطريقة سيدي، ودات الحوايج ودات كل شيء. خصهم واش يقلبوا يشوفوا عائلتها يشوفوا. قال لي رانا حسب المعلومات اللي عندي راه مشاو لعائلتها، وانت راك صحفي مرموق ومعروف، راه مشاو عند عائلتها، كاينه خالتها سيدي، كاينه خالتها في فاس، وكاين واحد ولد خالتها في عمه. تكلفت القضية بالشرطة القضائيه، قضية دارت بوب في الرباط، مرت فلان هربات لي مراتو، مشاو تيقلبوا على العائلات. هذا شي واحد داها، شي واحد مشات معاه، صافي تيمشي عند عائلتها تيقول له بنتكم خائنه، بنتكم هربات مع شي واحد. هاد المراة اللي غتهرب مع شي واحد خلات ولادها وخلات كل شيء، والديها ما تلقاهم ساكن، ما يقول سيدي راه طحنها، راه ساد عليها، راه دير ليها الحبس، راه هذا راه هذا. البنت راه هربات، بنت ما داتش وليداتها بجوج بنيات، جوج بنيات ما داتهمش ومشات مع شي واحد. فين مشات؟ الله فين مشات. يوم على يوم وعام على عام، بدات 7 سنين، 7 سنوات، وديك المراة ما بانتش. ولكن خلال ديك 7 سنوات بقاو مرة مرة تيجي واحد رسائل من فرنسا، تيجي وتيدي من البوليس، ها انت سيدي شنو مصيفط ليا من فرنسا، ها انت رسالة مكتوب فيها كاتبه بعد مني انا تهنيت منك، كنت عايشين في الجحيم وعايشاني في الويل وتتعذبني وتدير ليا وتدير وتجي شارب وتدير بحال كذا كذا، زيتي لنا ولادي. مشات تيجيو أربعة خمسة الرسائل تيتقطعوا عاوتاني. تدو 6 شهور، 7 شهور، تيطيحوا جوج رسائل. انا الحمد لله لقيت راجل اللي بغيت، عايشه في حياتي، وتهلا في الدراري وتهلا في البنات، وبناتي لابد ما نشوفهم ولابد ما كذا. واحد مجموعة الرئيسية جاو من برا، تيجيو، بقاو تيجيو العام الاول، بقاو تيجيو العام الثاني، من بعد ما بقاوش تيجيو. العام الثالث جاو شي وحدين، ما بقاوش تيجيو. ديك الرسائل ما بقاوش تيجيو. السيدة صافي قطعات مع العائلة كامله، والرسائل تيجيو في فرنسا. اذن هي هربت فرنسا. كيفاش هاد المراة مشات فرنسا؟ كيفاش هاد البنت مشات فرنسا؟ منين دازت فرنسا؟ حرقات؟ ما كانش حرق ديك الساعه، ما كانش الحرق. مشات في من المطار، مشات في bateau من بوجده. دوك البحث الاولي ديالهم ما عرفوش فين مشات هاد السيدة هذه، ما عارفين جات. عائلتها ما بغاتش تسكت في الرباط، ولاو تيتصلوا بالناس الكبار ديال الرباط، تيتصلوا بهم، لان داز 7 سنوات والقضية بقات متداوله في الرباط. يعاودوا لها الناس 7 سنين مرته مشات عليه، مشات فرنسا، وتصيفط البراوات، وهو في الخدمة تيعاود لهم: انا عايش مع ولادي، جاب واحد السيدة مكلفة بهم في الدار بولادو، انا عايش معاهم، هربت عليهم. الناس تيواسيوه في الخدمه، تيواسيوه، ولكن داز 7 سنوات المراة ما بانت شيء. ودار الكلام وشاعت هذه القصة هذه، وما عرفت شكون وصلها. السلطان الله يرحمه ويغفر ليه الحسن الثاني وصلت هذه القصة هذه. قال واحد الصحفي راه كبير عندنا وكذا، مرته مشات ليه، قلبوه وكذا وهذا، ودابا راه في فرنسا وكذا وكذا. نصره الله في ذاك الوقت والله يرحمه دابا، عطى تعليمات واتصل بالوكيل العام، عيط على الوكيل العام، عطاهم تعليمات، وعيط على المدير الامن وقال لهم هذا البحث يتعاود من جديد ديال هذه السيدة هذه، وشوفوا رسائل يجوا من فرنسا. ما يمكنش تخلي بنات عندهم 6 سنين هما عندهم دابا زاد 13 عام ولاو عندهم، ويعاودوا بحث. بحثوا، شوفوا مع فرنسا، عندنا علاقات مزيانه، علاقات امنية مزيانه معها. شو مع فرنسا، ملي تيجيو هاد les lettres، ملي تيجيو هاد البراوات، تيجيو هاد الشيء، خذوا من عنده البراوات، وجهوهم بحث جديد. ولكن فتح لهم باب من الابواب اللي ما كانش تيقدروا يتخطاوهم، هي البراوات اللي تيجيو من فرنسا، كي غنديروا لهم وهذا وهذا. ذاك الوقت هنا نط واحد الفرقة تكلفات من الادارة العامة للامن الوطني وتكلفات بالبحث من جديد. بداو البحث بحال نهار بداو من جديد بالمحاضر اللي كانوا. البنيات تيقولوا حنا اخر مرة شفنا امي وبا، شفناهم كانوا في السطح تيتخاصموا، حنا كنا لتحت. تيقولوها راه ولا عندهم 13 عام، ولا يعرفوا يهضروا، ماشي بحال النهار الاول فاش كانوا 6 سنين غير تيبكيو. وهبط با واحد الوقت وبجروح من هنا وقال لك شوف امكم اش دارت ليا، شوف امكم اش دارت ليا، ها يلا خرجوا، يلا معايا، يلا معايا. وخرجنا با، خرجنا من الدار، مشينا خلينا ماما في الدار. من بعد دانا عند امي لاله، عند جدهم، وبتنا تما. والصباح من جابنا تما قالنا شوف امكم دات حوايجها. اذا المراة كانت بقات في الدار من كان النقاش هي والراجل، الدار ما فيها لا جرده لا الفوق لتحت، هما كانوا لتحت، هي بقات الفوق. وداهم عند ام لالاهم، والصباح جا ولفت يديهم بعض المرات عند مو هو ما لالاهم، و المراة بقات تما، وهو لقى الحوايج مشتين، الماريو هابطين منه الحوايج وداك الشيء كلشي مشتت، وعلم البوليس. بقات القضية هي هذيك. البوليس زادوا تعمقوا في البحث، خداو من عنده الرسائل كاملة وتعمقوا في البحث، لقاو بان السيدة ما عمرها خرجت لفرنسا. اكدوا البحث اللي داروا المرة الاولى، لقاو ما خرجت فرنسا، ولكن ما اكتفاش بهذا الشيء. ما خرجت فرنسا ولا في فرنسا، اذن هي حرقات. كيفاش حرقات؟ البوليس اضطروا باش يوقع انتقال ديك المدينة البوسطه اللي تيجيو منها هذوك الرسائل، ولقاو واحد السر كبير. لقاو الاوقات اللي كانت تطيح ديك الرسائل وتجي من فرنسا. قبل ما تجي رسائل، ما تيجي مثلا واحد 4 ولا 5 الرسائل متتابعة تيجيو للدار، المعني بالامر تيكون في congé او اجازه وتيخرج فرنسا. كان عنده الحق يخرج، كان عنده ال passeport ديالو تيدوز عادي، كان تيمشي لفرنسا. لاحظوا بان الفترة اللي تيكون فيها هو فرنسا تيبقاو يطيحوا الرسائل، تيبقاو يجيو، او الفترة اللي تيكون فيها فرنسا غير تيدخل المغرب تيجيو البراوات، كانه تيرميهم من المطار. تيبغي يركب في المطار تما تيرميهم وتيسبقهم تيديهم للبوليس. لقاو بانه 3 المرات ديال السفر فيها 3 المرات ديال عده رسائل تيهبطوا. هنا بقاو معاه فوق سافرتي فوق جيتي، نشوفوا ذاك الخط شكون تيكتب لك، شكون هادي شكون هادي. وهنا بدات ديك التقنية ديال الخط. التقنيات ديال الخط اللي ما كانش معروفة في ذاك الوقت، ولكن كان بعض الخبراء ديال اللي جاوا بفرنسا، ما كانش عندنا حنا الخط، باقي ما تندرسوش بحال اليوم الحمد لله، واكدوا بان الخط ديالو هو الخط ديالو. انا قالوا لي هاد الرسائل هاد المجموعة الرسائل كنتي تتصيفطهم من الهي لما تتخرج تتسافر انك كصحفي وان امك عندها جنسية فرنسية وتتخرج انت au moment تتسافر تتجلس تما سيمانه ولا 3 ايام ولا 4 ايام، غير تدخل تيطيحوا الرسائل، تيصيفطهم وتيسبقهم. السيد زير، قالوا لي bon، ديك المراة فين هي؟ الا كنتي انت قتلتيها هنا في الدار او درت شي حاجه، فين هي؟ هنا ولا تيطلب الامر اعاده البحث في وسط الدار، يشوفوا الجليج تحت، واش دافنها في الجليج، واش حاطه هنا، واش حاطه هنا. حتى كان واحد الشرطي المرموق اللي معروفين، وكان داهيه، كان مفتش في ذاك الوقت، واللي قال لهم هذا ال vase الطويل هذا راه قد يدفن فيها بنادم. هذا ال vase الطويل، البلاصة اللي في البالكون اللي تيجلس قدامها، وتيقولوا الناس من نهار مشات مرتو هو ولا تيعمر في ذاك البالكون، ديما تيشوفوا الناس تكمي او تيشرب في الليل في ذاك البالكون، ديما جالس في البالكون. وقبل ما تمشي مرتو ما كانش تيجلس في ذاك البالكون. هذاك المحبق الكبير، محبق هو محبق كبير مبني وفيه النوار على كامل ديال في النوار، كان هو ديما تيسقي وكبر ذاك النوار ديالو. ناضوا قالوا نحيدوا هذا الرمل كلها اللي في هذا المحبق، وحفروا ومحبق على العلو ديال ال balcon، ça veut dire عنده واحد المترو ديال العلو، وخارجه منه اللوايه وخارج داكشي كما كانوا بكري، شاد من راس للراس. حفروه لقاو الجثة ديال المراة تما، اي انه قتلها ذاك النهار فاش كانت تيدابز معاها، وهبطوا الدراري وداهم عند امهم، عند جداهم، وخلى الدراري ورجع هو للدار. واش دار؟ حفر ذاك الرمل كامل، ذاك الرمل اللي كاين في ديك المزهريه، لان ماشي مزهريه، حيط على حيط parallèle، حفر هذه كاملة ودخل المراة تما وكمدها مزيان، وديالها لقاو بانه ديال لها البلاستيك وديال الميكا وجاو مع المراة مزيان، ودخلها لتحت وردم عليها ودار عليها الكياس وقاد مسائل وحط ورد الربيع كما كان وبقى تيسقيها. للاسف ما عطات ريحه ما والو، لان هذاك في متر كان كافي باش المراة بقى مدفونة لتحت. وكان شغلو الشاغل هو، واخا هو مشى ديك عند البوليس، هو يزيد الرمل تما ويدك ويدك في الرمل ويدير اللوايه ويدير هذا ويدير هذا ويكب الماء ويسقي داك الشيء ويسقي داك الربيع، باش لانه شكون اللي غيدخل للدار؟ البوليس جاو النهار الاول شافوا غير الحوايج، هادشي اللي شافوا، شافوا الحوايج سرقوا، المراة الفوق باقا ما عطات حتى شي حاجه، هي راه مدفونة. من بعد دا الدري عند مو ولا خلى الدري عند مو، وبقى ليه الوقت باش يبقى هو بوحدو في الدار ويدك ديك الدنيا وصوب داك الشيء ويدير عليها السيمه، عاد يحط فوقها الربيع ويحط فوقها النوار، حيت هو كبير وعنده un mètre كان كافي باش هو يكون قبرها. وكان هو حدا قبرها تيجلس وتيكمي وتيشرب تما كما تيولي ديما في البالكون، كان تيهضر معاها، وربما كان تيهضر معاها. انا هو جالس يكمي تما، اش تيدير؟ تيقول هادشي اللي بغيتي، هادشي اش كنت تقلبي، ها كذا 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 كذا. يمكن كما واحد النهار واحد خينا قتل واحد، وداك خينا داو دفنوه، وكان صاحبه وقتلوه داو دفنوه. واحد النهار العساس ديال الروضة قال لهم واحد خينا تيجي داك القبر ديال داك الميت وتيبقى يشرب تما. ولما شدوا البوليس وداه وقال تمشي لتما، قال لهم لا، عطا الله انا اللي قتلته، وكنت نجي تنشرب وتنبقى حداه وتنهضر معاه تنتذاكر معاه، تنقول واش بغيتي هذا الشيء، خرجتي عليا ولا راسك وكذا وكذا. ربما حتى هذا من دفنها تما ما عرقاش كيفاش يخرجها واحد النهار، ولكن خلاها تما، محافظ على الرمل ديما يزيد الرمل، محافظ على ال gazon، محافظ على كذا، محافظ على اللوايه، محافظ المراة تحت، لان واحد العلو كبير. انا اللي شفت جا واحد السيد قال لي هنا كانت الدار وراه تهدمات، وهنا كان كذا، كيفاش كان هذا، وسولت مزيان هل يمكن المزهريه تشد مرأة؟ قال لي لا سي خراز، راه كان البالكون بلدي وكان البالكون طالب واحد الحيط، حيط من راس للراس، تما دايرين راه كانت تتبان لنا، قال لنا لوايه كبيرة هابطه، شجرة اللوايه هابطة من الفوق، وذاك الورد هابط من الفوق، ماشي الورد داك اللي مشوك، الشجيرات كانوا تما، لانه العمق كان تينوض داك الشجر وداك الشيء هو دارها لتحت وردمها. وبانت الحقيقه، بانت الحقيقة اللي بين هذاك البوليسي، داك الشرطي اللي قال لهم هذا راه يدفنوا فيه بنادم، اجي نحفروه. والبنت كما كانت جميله، ولكن كانت وسيمه، كانت رقيقه، ما كانتش بنت مثلا شي فاخره ولا كذا غليظه، كانت رقيقه ديك البنت، وكانت جميلة حسب ما تعرفوا الناس اللي شافوها في ذاك الوقت. كانت بنت حسناء، وقتلها تما ودفنها بفضل ذاك البوليسي اللي قال نحفروا هذا الشيء، هذا الربيع كله نحيدوه من هذه المزارين، نشوف شنو كاين، اما دفنها هنا او مقطع الطرف ومخبيها هنا ولا شي حاجه، لانه ما خرجتش من الدار، ما خرجاتش ذاك الوقت وما عندوش كيخرج، ما طلعش فكره. قلبوا الجليج ديال الدار التحتاني اللي منه الارض، ما كاينش شي حاجه، اللي شي جليج مبدل ولا كاجه، والجليج قديم. من فضل النباهه ديال المرحوم الله يرحمه الحسن الثاني، كما عادوا لي الناس، قال لك هو اللي عطى تعليمات، انا الله اعلم، ولكن اللي قد في ذاك الوقت باش يحرك واحد القضية ويدخل فيها فرنسا ويدخل فيها الخبراء ويدخلوا، هو اللي قد يحركها في ذاك الوقت. كنا ما عندناش هذه القوة اللي عندنا دابا ديال مسرح الجريمه، وما عندناش هذه القوة اللي عندنا دابا ديال العلاقة بيننا وبين الانتربول، البوليس الدولي اللي عندنا دابا، واللي نقدوا الحمد لله نديروا بحث في اوروبا كامله، نخرجوا نقلبوا على واحد في اوروبا كامله، ونجيبوا واحد المجرم في اي دولة الحمد لله، في الدول اللي مشاركة نجيبوا مجرم حتى لعندنا هنايا. ولا ما كنتوش عارفين هذا الشيء نقولها لكم، الحمد لله وصلنا باش نسلموا مجرمين، نجيبوا مجرمين من تما ونجيبهم هنا، اللي تيقولوا راسهم راهم فضاو، راه ناس داروا جرائم في اسبانيا وارهاب داروا في الخارج، استطعنا نجيبوهم بقوة القانون باتفاقيات دولية ونجيبوهم تنحاكموهم هنا. بكري ما كانش هذا الشيء هذا، ولكن كان سيدنا المرحوم نصره الله من عطى التعليمات ديالو، كان اتفاق عند فرنسا، عطاتهم كل شيء معلومات وعاونتهم، وتيقولوا بانهم مشاو ناس من هنا شرطيين مشاو تما تيقلبوا على ديك من بعد منين جاو دوك البراوات، ومنين خرجوا دوك البراوات، تلقاوها البراوات خرجوا من ال village اللي ساكنة فيه مو واللي فيه عائلة مو، من تما خرجوا. وتاكد اليوم بانه هو المجرم الحقيقي، وتقدم مشى للعدالة وتحكم الحبس، تحكم بالمؤبد. داز واحد الفترة وخرج من الحبس، دوز واحد الفترة كبيرة ويخرج من الحبس، ما بقاش مؤبد كامل. كنت تيكون عفو، تيكون كذا تيكون كذا تيكون كذا، شحال دوز الله اعلم، ولكن كما قالوا الاخوان قال لك من بعد دوز واحد الفترة وخرج، دوز شي 20 عام وداك الشيء وخرج في حالته، خرج. يعلم الله فين هو، يعلم الله فين هما ديك البنيات. وهاد القصة بقات متداوله ما بين الناس القدام ديال الرباط اللي جلست معاهم. نتمنى من الله هاد الحلقة تفيد، لان هضرنا على الغيرة وعلى الحسد. ها هي ديك السيدة مشات في الغيرة وفي الشك، في الشك مشات، شحال من وحده تقتل غير في الشك، ها في الشك رجلها تيشك فيها وقتلها، هذه كنسمعوها ديما. شحال من مرة نط مع راجلها صباط هو راه ما يدير حتى حاجة، شحال من راجلها تيمشط وتيقاد حالته تيتصاوب، تلقاها تتشوف فيه، وراك تتصاوبه في غادي معروض ولا شتك معروض، شك فيه، ما بغاتوش يخرج مقاد ويخرج مصوب، شتك وليتي كل مرة دير الكرافات وتعطي الراس. وهذا الشيء تيخرج تيخرب العائلات، ويخرج على العائلات، وتيشوف ضحايا، تيمشيو الدراري وتيمشيو ناس ضحايا. نتمنى من الله هذه الحلقة تعجبكم وترككم. جوج بنات تيقراو في واحد المدرسة، واحد الثانوية بجوج، تيقراو في واحد الثانوية بجوج، ووصلوا للقسم الاخير ما قبل البكالوريا، صحابات بنات الدرب، هذه من الدرب هذه، تصاحبوا من صغرهم، ولاو des amis، ما بقاوش des camarades، يعني نقولوا فرنساوي ولا des amis، حيت كان ال camarade و ami. الانسان عنده بزاف ديال les camarades وبزاف وقلال، بزاف les camarades وقلال les amis. L'ami intime صاحبك اللي هو قريب لك، كل واحد عنده صاحب، عنده بزاف ديال الصحاب الاخرين، حنا ما عرفناش نترجموها بالعربية. كاين واحد عنده صحاب، عنده المعارف، غنقولوا المعارف، بزاف المعارف، ولكن عند الصحاب قلال. المعارف راهم بزاف، ولكن الصحاب تيكون قلال، تيكون واحد، تيكونوا جوج صحاب، تيكونوا شي 10 صحاب. هاد جوج بنات ولاو صحابات وبنات الدرب، هذه تدخل لدار هذه وهذه تدخل لدار هذه، تعرف موت هذه وتعرف موت هذه، عايشين في تعايش بعضياتهم وسين وسلام. الثانوية اللي تيقراو فيها تيجي واحد خينا تما، تيجي بواحد الطوموبيل à la mode، وهو زوين، وتيجي يوقف حدا المدرسة وتتسكى على الطوموبيل، وبعض المرات تيجي بواحد الموتور كبير. هاد الدري ولد العائلة ما تيعرفوه شي وحدين تيعرفوه تما، تيجي لتما، عائلة معروفه، عائلة برجوازيه. هاد الدري كان برجوازي، ماشي غني، برجوازي، لان كاين الفرق ما بين البرجوازيه والغنى. لان الواحد يقد يكون عنده فلوس، وقلتها واحد النهار، يقد يكون عنده فلوس، يكون غني، ولكن ما يقدش يكون برجوازي. البرجوازيه ثقافة خاصه، كما قال حسن الثاني الله يرحمه، السلطان حسن الثاني الله يرحمه ويغفر له، الملك العظيم، قال واحد الكلمة واحد النهار، واحد الصحفي فرنساوي قال ليه: هضر لي على la bourgeoisie وعلى pauvreté au Maroc. قال لي: ودي on peut devenir riche mais on peut pas devenir bourgeois. يقد الواحد يكون غني، يقد يكون غني، ولكن ما يقدش يكون برجوازي. البرجوازيه موروثه في العائلات، تكون واحد العائلة برجوازيه عندهم الغنى ابا عن جد. هذا كان عائلة برجوازيه، اي ناس لا باس عليهم، ولكن تيجيو كما قلنا، تيجي هذا يقلب يتعارف مع شي بنت، تيهبط المستوى ديالنا. عندنا المدارس ديالنا، هذوك البنات اللي تيقلب عليهم هو تيبغيهم، كما قلت واحد النهار، هذوك بزاف وحدين تيبغيو يتعرفوا مع بنات، يتصاحبوا معاهم، يمشيو معاهم، يخرجوا بها، ولكن هي غير سيره التعليم، غير باش يتعلم فيها. ونهار تيبغي يتزوج عاد تيتزوج بشي وحده من عائلته ولا شي وحده ليه. اما هذوك غير باش تمشي. ولكن البنات تيكونوا غالطين في هذه القضيه، تتلقى لاصقه فيه، تظن بانه هذا غيتزوج بها. انت بنت واحد العائلة pauvre ولا متوسطه الدخل، عاديه، باك موظف بسيط، وتتعرفي مع واحد لاباس عليه برجوازيه، تقول لي غندخل ديك العائله. راه ما تدخليش اليوم العائلة البرجوازيه، تيدخلوا بعضياتهم، دايرين واحد الاطار، يتزوجوا غير بعضياتهم هذوك. واخا البنت الا بغات تمشي، تمشي مع واحد بسيط بحالها، تما يمكن عندها امل في الزواج. ما تقرب لهذوك، هذوك سيارة التعليم، تيستعملوا كسياره التعليم. هذا كان تيجي تما وكان تيتعرف مع هذه ويتخاصم مع هذه ويتعرف مع هذه ويتخاصم مع هذه، شهر شوية تما بديك الطوموبيل، ديك الكسيوات وكذا وكذا وكذا. وحده في هاد البنات اللي تنهضر عليهم، حنا غنسميو هاد البنات هادو سميات. دابا وليت بحال نفس سميات، تنسمي شي سميه تيكون سميتي عليا انا، تسميها سميه، تسميها سميه انا. واحد صاحبة الزوجة ديالي سميتها نعيمه. نعيمه ساكنة معنا في العماره، جارتنا وحبيبتنا، وديما عندنا في الدار وديما حنا عندهم في الدار. نعيمه تطلبني، قالت لي عندك جبدني شنو تقول نعيمه. لا، قلت لها نقول لكم نعيمه مرت الحاج عبد النبي. قالت لي لا لا لا، ما جبدنيش كذا كذا، دابا غنجبدك غير ضحيه. قالت لي لا، جبدك انت اللي قاتله. قالت لي لا. المهم حنا تنبسطوا دابا، حنا مجمعين مقصرين. على اي، هذيك وحده من دوك البنات بجوج، غنسمي وحده فاطمة ونقول الاخرى عائشه. وحده فيهم بدات تتقرب من ذاك خينا من تيكونوا قدام باب المدرسه، تمشي حداها، تشوف تيتزوج، تقول بغيت نهضر معاك كذا كذا. باش واحد النهار قلت مسرح الجريمه، باب المؤسسات التعليميه، الباب ديال المؤسسات التعليميه. ودرت انا بعض الندوات، درتهم في بعض المدارس حره، درت عليهم مجانا وهضرت لهم على باب. وان شاء الله ما عنديش الوقت باش نزور مدارس اخرى باش نهضر في واحد الموضوع اللي غنقول فيه بان الابواب ديال المؤسسات التعليميه، ابواب المدارس، هي مسرح الجريمه. في الباب ديال المدرسة تيتعلموا، تيخرجوا مجرمين. في الباب المدرسه، واحد لا غيمشي للمدرسة يدخل، البنت اللي غتمشي تخرج من دارهم وتمشي للمدرسه، تقول لها ما معاش داخله؟ تقول لها مع 9، تقول لها 9 قل القسم سير للمدرسه، و9 قل القسمين سير للمدرسه. ما توقفش قدام باب المدرسه. باب المدرسة ما تيجيو ولاد تينقو مالين الموتورات، شي واحد تيبيع المخدرات، شي واحد تيبغي يصيد البنات، شي واحد. نهضروا صريحين، بهذيك باب المدرسة البنت تمشي تدخل، الولد يمشي يدخل للمدرسة لداخل. هذوك بحال هذا الخيين هذا نهضروا عليه، ما تياكلوش تما الا كانوا البنات تيدخلوا يبعدهم. ولكن هذوك كانوا تيوقفوا قدام باب المدرسة ويضحكوا ويلعبوا وكذا وكذا. هو عزل واحد فيهم، وحده فيهم، عزل ديك فاطمه، عزل فاطمة وتصاحب معاها. تصاحبت معاه، داتو خليله. الناس تيقول ما بقاش تقول تصاحب خراز، حنا عندنا ولادنا. ولكن كي غنديروا حنا؟ خذوا عافاك غير الجوهر ديال القضية اللي تنعاود انايا، ما بقاوش تحاسبوني على الكلمات. هذه خيتي دار لنا خليله ديالو، نقولوا خليله ديالو، دارها وتصاحب معاه وتصاحبت معاه بلا خبر صاحبتها هذيك، صاحبتها هذيك بحال اختها. بقات تخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه، تتخرج معاه. واحد النهار بلا ما شعرات ديك فاطمه، قالت لديك صاحبتها، قالت لها: عائشه؟ قالت لها: نعم. قالت لها: بغيت نقول لك واحد القضيه، انا تصاحبت مع داك وسيم، هو سميتو وسيم. قالت لها تصاحبت معاه، راه كتب لي وعطاني واحد الرساله، ومن بعد تلاقيت انا وياه وكذا وكذا، وبغاني ووليت تنبغي، وخرجنا شي اربعة المرات، هو تيهضر معايا على الزواج، بغاني على الزواج، بغاني على المعقول. اخرى قالت لها: ما كي قلتيها لي انايا، وهذا غيتزوج بيك؟ قالت لها: شوفي، غيتزوج بيا، راه هضرت وكذا، وهضر مع مو قدامي بالتليفون، هضر مع اختو قدامي بالتليفون وكذا وكذا. الاخرى سمعت هذيك الهضره، هذيك عيشه هو يطلع لها الدم. علاش طلع لها الدم؟ لان هي اولا زوينة على فاطمة، وهي مغروره بديك الزين ديالها، وبقات تقول كيفاش مخليني انا ومشى لهاد خيتي وانا زوينة عليها، وانا تينقوا عليا متى تكون غادا معاها في الطريق، وانا هما تيهضروا معايا وكاع تيديوها فيها، كاع ما تيحاشيوها فيها. بقى فيها الحال، بقات تتلوى من هنا لهنا وتجيب لها الاخبار، تقول لها قال لي مشينا لل pâtisserie انا وياه، دابا راه قال لي غيعلمني الطوموبيل، راه داني واحد البلاصة بقى تيعلمني، قال لي ديري ال permis ديالك. وبزاف اللي تيزرقوا مع ال permis ديالك، هاد البنات ديال اليوم ال permis ديالك بزاف يزدر فيها شي واحد تيقول لها ندير لك ال permis وندير لك هادي وندير لك هادي، تعيشها في واحد الاحلام. الاخر تا هو قال الاخر غنصاوب لك ال permis وتبقاي تسوقي الطوموبيل، ما نكونش انا نخليها لك وكذا وكذا وكذا. الطوموبيل زوينة والبنت طمعت، وبقات تتعاود صاحبتها هذا الشيء هذا، تتعاود هذا الكلام. الاخرى اش دارت؟ هضرت مع الاخر واحد النهار، قالت لي بغيت نهضر معاك بيني وبينك. قال لها ايه. قالت لي ودير شي بلاصة نتلاقاو فيها. مشات تلاقات مع ديك عيشه الراس في الراس. قالت لي قول لي يا خويا، هذه اللي مشيتي معاها وتصاحبتي معاها تعرفها مزيان؟ راه صاحبتي انا، راك بحال اختي هذيك. قال لها ايه. عارفه اش مدوزه هذيك؟ هذيك اش مدوزه؟ هذيك بعدا راه ماشي بنت، وراه تلصق فيك، وكانت تلصقت في واحد الدري بقات تكذب عليه، وهذيك بعدا راه كانت تتكميك في قطعات وصلقوطه وعائلة دايرة وفاعله، وبقات تشارجي فيه تشارجي فيه تشارجي فيه عليها. قالت هادشي بيني وبينك، وانا وياك نتلاقاو ونهضروا فوق ما بغيتي، نعيط لي نتلاقاو ونهضروا. انا خرج مع ديك الهضرة هذيك، وبقات تيعامل ديك خيتي الاخرى، تيعاملها تيحس بها بحال مطوره ودخت عليه وصبرت عليه وقلبات وكذا كذا، تيعاملها باحتياط، مابقاش يجي لهاد المواعيد، بقى تيجي. والاخرى ولات تجي عند صاحبتها تقول لها اختي ما عرفت مالو، شكون يدوروا عليا، والله ولد الحرام خدام عليا، انا مشغول، بعدين منين بقاش تعيط لي في التليفون، نكون خدام، نكون مع الوالد، نكون هادي. قالت لها ما عرفتش شي واحد عمرو عليا اخرى. تقول لها والله اعلم اختي، شوفي انت لما تتعاودي. وبقات الاخرى معاها في الاتصال، هذيك خيتي بقات معاها في الاتصال، تتصل به ديك عيشه، تتصل به ولا تتلاقى معاها، هو يدير منها خليله، هو يتصاحب معاها، صاحب معاها، ما بقاش يمشي عند الاخرى. الاخرى بقات تمشي معاها مخبيه، تدخل هي وياه وتسالى هي وياه معايا زوينة وهذا وهذا. تقول لي ضرب على الاخرى، شوف، تقول لها لا انا غادي ندير لها شي حيله، تقول شوف ما تمشيش عندها، قطع التليفون، دير بدل النمرة، دير هذه دير هذه، قطع عليها. الاخرى تجي تشكي عليها، تقول لها قطع عليا والو، ولد الحرام ما بقاش يعيط عليا. تقول الاخرى اش غديري به؟ اش غديري به؟ كاين غير هو داك راه بو بنات، راه معروف هذاك، ديك الطومبي تيدور زعما ولد ال bourgeoisie، بعدي منه، تتبعدها منه، هي راه داتو ليها. واحد النهار par coïncidence جات عندها واحد البنت حتى هي تتقرا معاهم، قالت لها قولي لي فين وصلتي مع داك وسيم؟ عاودي لي الصراحة، راه بغيت نقول لك شي حاجة. قالت لها اختي تقريبا ما بقيتش تنهضر معاه، راه ولا ضارب عليا، ما بقى تيعيط ما هو، ما بقاش تيجي حتى المدرسة هنايا. قالت لها صاحبتك عايشه فين هي؟ قالت لها صاحبتي عايشه تشغلات، كل ما عيط لها نقول لها تقول لي انا مشغولة، انا مشغولة، انا خارجه مع بنت خالتي، انا خارجه مع بنت عمتي، كل مرة طلعت لي في راسي. قالت لها شتي راه شفتها معاه، راه شفتها معاه وغدا معاه في الطوموبيل، وراه ولا تخرج معاه. قالت لها كيفاش؟ قالت لها راه شفتها معاه ولا تخرج معاه. انا نقول لك من هنايا وما شتيني ما شتك، راسك بحال ما اخبارك والو. قالت لها شوفي دير فيا واحد الخير، تقدري زعما انت تتصلي به وتعاودي لي عليها، ما كانتش هي مع داك الدري عثمان، وما كانش مع داك الدري مصطفى وكذا وكذا وطاطا طاطا، وباها مطلق امها، وهذه ما تقدريش تعاوديها ليه، لان ديك فاطمة عندها باها وديك عائشة ما عندهاش باها، باها مطلق امها شاف حالته ما بقاش عايشه هي وامها وواحد خوها، الاخرى عايشه مع باها ومع عائلتها. قالت لها واخا انا غنمشي، قالت لها كان التليفون ديالو، قول لي انا واحد البنت حكا بغيت فاعلة خير. بكري كانت هاد فاعلة خير ياك، تعقلوا عليها. عرفتي كيفاش تيعطيوني هادشي حلو، يعطوني موالين الدار شي حاجة حلوة، من تيكون غالمه تنشرب مرة مرة، من تيعطوني شي حاجة حلوة تنبقى عليها، نبقى عليها تنكملها، واخا انا ممنوع عليا الحلاوة. قلت لك اسيدي، قلت لك لا، قلت لك اسيدي راه لك انا تنهضروا هاد الهضرة، تعرف لك الهضرة ديال بكري تيبقى الواحد يعاود تيقول لي ايه ايه، خصكم دابا انتم تقول لي ويه. مشات هذيك خيتي دارت معاه rendez-vous، مشات عيطات لي بالتليفون، قالت لي واحد البنت انا فاعلة خير بغيت نتلاقى معاك. تلاقات معاه، قالت لي اسمح لي بغيت نهضر معاك. هذيك عيشه فين تعرفتي عليها؟ قال لا تعرفت معاها، تعرفت معاها. قالت لها عمرها عاودت لك على باها، ربها مطلق امها، خو راهي واحد الشمكار. وكذا وطاطا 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 وطاطا. تتعاود ليه رد بالك منها، وراه شفاره، راه سرقت واحد السيد، وراه كذا وراه طاطا وهذا وكذا. الاخر قال لها صافي، هذا الهضرة تبقى بيناتنا، انا غنتصرف معاها. قالت له ما تغبرش عليا، مرة مرة اتصل بيا. وتبان لي بانه تا هاد خيتي باغية تخربيق. هذيك كلفتها بمهمة ديال تمشي تشكم الاخرى، والاخرى قالت هذه المناسبة نتعرف معاه ونجمع معاهم بجوج، وهي تعرف معاه حتى هي، ولات مرة مرة تتعيط عليه نشربوا شي قهوه، تجي تبقى تعاودي على هذه ولا هذه، نديروا هذه وكذا كذا. القضية تفضحات بيناتهم كاملين، وحده عاقت بوحده، نوضوا واحد الصداع. هذيك الثالثة اللي عاد وسيطاتك صحيحه جات هجماتك على ديك فاطمة وعائشه، انتم وكذا، ولا بغيت حاجة نخرج معكم في ال journal، الله يعطيني معكم الحبس، انا نشوه كل شيء، انا كذا ما باغيكمش، ضرب عليكم ما تيحبكمش، داكم ودار ودار دار بكم اللي بغى ورماكم ما داش فيكم. وي قضية تفضحات، ناضت القضية وخا ديك المدابزه بيناتهم. جاو البنات لديورهم، جاو البنات ديورهم، وحده فيهم ديك فاطمة اللي عندها باها وعندها كل شيء، مشات تتعاير ديك خيتي في الزنقة ديالهم في حومتهم تتعايرها، جات حدا دارهم بقات تعايرها، انت مشيتي وقلتي وقلتي وقلتي. تشادوا البنات بعضياتهم في الدرب، فاطمة مع عائشة تشادوا في دربهم، وهما تشادوا من الشعر بجوج، تشادوا، شد لي ما شد ليك، خرجوا مواتهم، خرجوا مواتهم. او يا تبدا la guerre تما، اعطيني نعطيك، هذه تعطي لهادي، تعطي لهادي. خرج خو عائشة هذا، خرج تيجري، اش كاين ما كاين، وضرب مت فاطمة وين لها عينيها اللي هي عندها راجله. فارقوا من الناس، عيطوا للبوليس، ما عيطوا للبوليس، خلاص صفات في الارض، هذه كذا هذا، دخلوهم عباد الله، خلي تيجيو رجالهم، خلي تيجي خوها، خلي تيجي كذا، خلي تيجي خوها. فاطمة باها جا في العشيه، والحرب باقا نايضه. واش تيوقع؟ بحال كيما كنا بكري حنايا، بكري كانوا تيدابزوا العيالات مع الصباح، تيدابزوا الرجال مع العشيه. بكري فاش كان باقي داك الشنآن، كنا مدابزات ديال الحومات الشعبيه، كان تيدابزوا العيالات مع الصباح وتتسناو الرجال تيجيو مع العشيه. حنا الدرب تبقى خارج، ناري قرب يجي باه، ناري باه جا، شتو دخل بالموتور، راه ناري تتبان لك باه دخل، حنا سامرين، شاف باه خرج، تتوقع الاخرين تتقول يا ربي يا ربي يدابزوا، تتعجبنا المدابزه. دابزه فاش كنا صغار كانت تعجبو ديك المدابزه ديال الدرب، تيدابزوا العيالات، تعجبو فيها، عارفين الاطوار ديالها، تيدابزوا، تيتناتفوا، تطيح وحده تيهزوها، تيديروا الحنه، تيدخلوها الدار مالت الريحه، تيجي الاخر، تيجي عاد تجي البوليس، تجي l'ambulance، كانت فراجه فيهم. كما قال لي واحد مول الطاكسي واحد النهار، واحد مول الطاكسي عيطنا عليه يدي واحد خينا كنا شديناه وجبناه في la RAF، la RAF جبناه la permanence، هو مريض، نفضينا ما قلنا يسير، بقى تيرد وطاح بداك. قلنا لي واش نمشي في l'ambulance؟ قال لا خويا، مشي غير للدار. عيطنا لي طاكسي، قلنا لي دي هذا، وانا قلت لك مول الطاكسي واسمح لينا كي تنديرونجيكم. قال لي دير الشيء فيه الخير، شتي المدابزه والضرب والجرح، واحد ضرب واحد، واحد هلك واحد، راه حنا موالين الطاكسيات عندنا فيه الربح، تنديو ال commissariat، تنديو مور السبيطار، تنجيبوها من السبيطار، تنديو. قال لك تنخدموا معاهم مزيان. هذاك الشيء كما قلت لكم، جا بات هذيك بقى تيهجم على الاخرين، بقى تيعايرهم، تيسبهم، داك الشيء. هذيك خرجت ومشات عند خوها، امت عيشه اللي ما عندهاش الراجل، مشات عند خوها، خوها خياط، مشات عنده تقول لها ويلي وما عندي رجال وما عندي رجال، وجاو تيعاير فيا وجا تيسب فيا وضرب لي ولدي وسب هذا وكذا وكذا. الاخر خياط هو يسد، قال لواحد الخدام عنده سدوا يلا معايا، هو يبقى غادي طاف طاف. مشى الخياط هو يدق على الاخر ويخرج، قال لي كيفاش انت تهجم على المراة وهذه؟ انت راجل انت؟ قال لي انت راجل ما راجل، وبغيت شادو. هذاك بوات فاطمة صحيح راجل دومار، هذاك الخياط خياط، وقت تعرفوا الخياط هذه ديما تيكون الخياط ضعيف، احتراماتي الخياطه، ما عمريش انا شي خياط غليظ شي قصب المقص، تلقى الخياط رقيق، ذاك الخياط مسكين ضعيف، مشى تيهجم على ذاك، مشى تيدابز مع هذاك، هذاك شدوه بقى طيح الخياط وبقى تيعطيه هاك ما هاك. العيالات بداو يتكمشوا فوق ريوسهم، وا وا، والاخر تيصلخ فيه. هذاك المتعلم اللي جا مع الخياط بغى زعما يحمي المعلم ديالو، مشى قلب لقى واحد العصا ديال الشطابه، جا دار بها الاخر، طان ضربوا راسو، الاخر يضرب راسو، دار لقى الاخر هو يشدو، حتى هو شدو بقى تيعطيه، طلق الخياط وشد الخدام، بقى تيصلخ في الخدام، الاخر عنده قود قود، الراجل عروبي تيعطيه. هذاك اش دار الخياط؟ مشى تيجري، دار مع الدور عند واحد الجزار، خطف فيه جنويه وجا تيجري بها. جا تيجري بالجنويه، جا عند اخر لقاه باقي مشاد مع ذاك البروش، مع ذاك المتعلم ديالو. دار عندك دار، هو يدير الطرف، هو يضربو plein cœur، ضربو للقلب، ضربو القلب، طاح تما مات. او السلام، مات مع راساتو. جاو البوليس، شافوا الراجل ميت، اشنو وقع؟ شكون يضربوها؟ هو الاخر باقي تما تيدور، راه الجنويه فين حطها، راه فين حطها، تعرف. شدوا الجنويه، هزوها. القزار تيقول ديالي، راه لي الجنويه ديالي. تقول لا، ما تاخذ الجنويه حتى الكوميساريه، انا ما داير والو سيدي، انا الحاطر دخل عندي حتى المحل داخل، راه كذا. شتي شحال وقعوا ديال المشاكل عشتهم ديال هاد الجنويه خداها القزار. هنا تنقول انا القزاره، تنحيي القزاره، تنقول انا القزاره دوك الماس وداك الشيء ما يكونش فوق، ما عمرو يكون محطوط قدامك، من تالي بيه تحطو تما. كاين اللي تحطو قدامه، تنشوف في السواق تيسالي وتيرميه تم وتيرص مع شحال مرة شي حرب ولا شي مدابزه في السوق، تيمشي واحد يخطف القزار الموس، دار بهم فضيحه، هز القزار مشى قتل به، دار شي مصيبه. الواحد يخدم بالموس ديالو ويطربو كما تنقولوا بالدارجه، يطربوا لواحد الجهه. قزار خدمت، حطو في واحد الجهه، ما خليش قدامي. يجي اي واحد عنده شي مشكل خارجي يجي يهز ليا موسي، يدير به شي مصيبة ولا شي حمق ولا شي حاجه. هذاك هزو القزار من قدامه وداه وقتل به. البوليس داو داك السيد المستودع الاموات ميت، او بدا البحث في القضيه. جابوا شدوا داك اللي قتل، شدوا الدري اللي معاه، الخدام ديالو شدوه، ها الخدام كان تيضربها بالعصا. جابوا العيالات بجوج، جابوا البنات بجوج، بداو تيبحثوا مع البنات شنو سبب الصداع. بداو البنات، انا الاولى فاطمة تهضر: انا السيد خطبني، تعرف معايا وخطبني، ياك سيدي، جا هضر مع الوالده، خدامه تكذب، جا هضر مع الوالدة وخطبني وبغاني. مشات هادي تغرقني معاه، مشات سيدي تصاحبت معاه، تصاحبت معاه، قلت انا مشكل يبعد مني، صافي مشى، الله يعاونها ويعاونو. من بعد جات واحد السيدة جات عندي، قالت لي ودي راه تصاحب معاه، هي اللي قالتها لي، راه تصاحب معاها ودار معاها وفعل معاها، ياك. هاد السيدة هذه ولا حتى هي بغاتو. هذاك الشيء اللي عاودت لكم بقاو تيعاودوه، ولكن البوس كاع ما تيهمهم هاد التخربيق هذا، كاع ما تيهمهم هاد الهضرة هذه. قال لي تصاحب معايا، تصاحب معايا. البوليس يلاه اش داروا؟ اش تعميق البحث وبينوا المصطلح على حقها. جاو ديك البنت الثالثة جات قالت لا، انا هذه قالت لي هذيك راه تصاحب معاه ولا تبعد منه، راه بغى يخطبني، ومشيت عندها وقلت لها بعدي منه، وقلت لي شوف عافاك هذيك تخطبها وكذا كذا كذا. ولا حتى هي مرطه، دخلت بيناتهم واسطه الشر، ولا حتى هي بغات تجمع مع داك خينا ديه، ولات مرطه وجالسه معاهم. عيطوا على الامهات، ما اخبار هما يعيطوا على الامهات، ما تيهموناش ان كلامهم، راه هجموا عليا ما هجموا عليا، انا كاع صدقت عليا، شدتني من شعري، ذاك الكذوب اللي تعرفوا حنا، دوك اللي تيدابزوا. هذه تقول انا غير دقيت على اخر، يقول لا انا بغيت نجر غير بنتي، انا اخرى نفتني كذا، هادشي ما تيهمش. جابوا الولد، هذه اللي زوينه، جابوا الولد، ذاك الولد جا يتصاحب مع هذه وتصاحب مع هذه. الولد جات مع عائلته، استدعوا البوليس، جا مع دارهم موبه. قال لي قول لنا واش كنتي مصاحب مع هذه وليتي مع هذه؟ وكان انا ما مصاحبش، انا تعرفهم حدا المدرسه، تنسلم عليهم، تنوقف معاهم، وهذا هما بوحدهم مخاصمين، انا ما دخليش في هذا الشيء وكذا. لا، انت قلتي شي وحده في هادو، قلتي لها فاطمة غنتزوجك، قلتي لها عائشة غنتزوج. اش غنتزوج بهم؟ انا خدام مع الوالد ديالي، انا باقي تنصوب المشاريع ديالي. خرجت امو تقول للبوليس، قالت اسمعوا سيدي، ولدي بعيد من هاد خياتنا هادو، انا ولدي راه عنده بنت خالته طبيبه، حنا غنخطبوها ليه ومتفق من الصغر باش يتزوج بها. اش بيننا وبين هاد الخياطة فين تنعرفهم؟ بغا يسقوا في ولدي. الدري هنا ما دخل في حاجه، يلاه بين لهم بانه هادوك ما كان عندهم حتى علاقه، كان تيسلم عليهم وتعرفهم كذا كذا، وبين مو بينت بان هما ماشي من هذا النوع اللي يتزوجوا هاد البنات. كما قلت لكم في الاول، اش بيننا وبينهم؟ كاينه بنت خالته يتزوج بها وطبيبه، وحنا دخلنا في هاد الويلات هادو، هادشي كاع ما نخطبوهم، هاد النوع كاع ما نقربوا لهم، لانه كما قلت لكم هو كان هو تيقلب على سيارة التعليم، سيارة التعليم. كما تنقول دوك تنقول البنات دوك اللي تيوقفوا قدام باب الثانوية ولا قدام باب الجامعه، تتكسر لكم الطوموبيل ديال اختو وخدام تيوشي تما وتيدور وكذا وكذا، اما كاين زواج، الزواج راه غيدير مع واحد خيتي اخرى، راه تيديك يبقى يهبطك ويطلعك ويديرك ويجلسك ويوقفك وكذا وكذا وكذا، وفي الاخر هو عنده فين يمشي، عنده فين يتزوج مع عائلته ولا اقاربه ولا شي وحده موظف عندها échelle عالي ولا كذا ولا كذا. تحلم وحده باقا تتقرا، تتحلم تصعب معاه ونتزوج معاه، تتعاود شي وحده راه ولد عائلة وام عائلة وعندهم كذا وعندهم كذا. تخوري انت. كيما دار لهم هادو، هزهم بجوج وطلقهم، قال لهم الله يعاونكم. هذيك ضاع عليها خوها، خالها، خمها ضاع عليها. هذيك ضاع عليها باها، تقتل. تقدموا للمحكمه، بدا البحث في المحكمه، دازوا عند قضية التحقيق. قضية التحقيق هو عزل جوج، عزل الخياط القاتل وعزل الخدام ديالو بجوج. هذا مجرم عندهم، عطاهم 15 عام، 15 عام ديال الحبس. الاخرين الحبس هذه عطاها بحال العيالات بجوج عطاهم 3 شهور، 3 شهور موقوف التنفيذ، sursis، باش ما يعاودش يدابزوا، موقوف التنفيذ. البنات عطاهم تاهما موقوف التنفيذ. اش غيعطيهم؟ هذه شهادة طبيه، هذه شهادة طبيه، داكشي كاع ما تيهم. داك ال mauvais voisinage تيتسمى سوء الجوار. داك سوء الجوار ما فيه والو. سوء الجوار اليوم راه خصكم تعرفوا هذه القضيه. سوء الجوار، ديك مخاصمة مع الجيران، القضاة عندهم الحل ديالهم، عندهم مجتهدين في هذه القضية هذه. سوء الجوار، جار مع الجار، اعطيني نعطيك، اعطيني نعطيك، ضربني هذا، سبني، دفل عليا، تيجوا عقوبه بجوج تيسوقوهم. لان الجار تيكون خايب، تيجلس حدا حتى الجار اللي حدا الاخر خايب. خاص واحد اخر يكون جارو خايب، يكون هو مزيان. جارك خايب، كنت مزيان، ماشي هو خايب تخيم معاه، تولي في المستوى ديالو. حتى المحكمة تعطيك في المستوى ديالو، تشحطوكم بجوج متى تجيو قدامهم. هذاك العيالات، ذاك العقوبات التافهة ما همناش، ولكن همنا العقوبة اللي خدا الخياط وخدا الخدام، 15 عام، 15 عام. ذاك المسكين الخدام تابعو من اللور، هز عصا ديال الشطابه، عطاه طف، ها حتى هو داخل. تحاموا عليه بجوج، يتسموا تحاموا عليه بجوج، ما ظلمتهمش المحكمة وتهلاو فيهم في الحبس بعد 15 عام. ها هما جوج عائلات كلاو العصا. هذيك اللي كانت تقول اولي انا بلا رجال، مشى لها الراجل اللي بقى لها هو الخياط خوها اللي نسمى راجل. هذيك اللي تتقول هذاك الدري اللي ضرب المراة نفخ لها عينيها، خدتها هو غير sursis، لانه يكفى انه وسط المدابزه ضربها بالانكار، انا ما ضربتهاش، ما ضربتهاش، ماشي انا، راه تضرب وفلان تضرب، اخرى هز عصا، اخرى هز عصا، ولا خدا sursis وخرج. ولكن ما تنساوش بان ال sursis مثلا، sursis عقوبه موقوفة التنفيذ، تتسجل في ال casier، في السوابق تتسجل. بالنسبة لدوك البنات تيقراو، بالنسبة لديك خينا تيقراو ولا هذا، تتسجل ولا شمكار ولا براس تتسجل. نهار يبغي يتقدم امتحانات ولا يتقدم شي حاجة ولا يتقدم شي مباريات، تطلع ليه هذيك، تقول سي الله يعاوني يعاونك. بحال دوك البنات دابا غير داك ال sursis اللي خداو، الله يعاوني يعاونك. لان الامتحان اللي غنوظفوا في واحد الوظيفة عموميه غادي ناخذوا 25000، غادي يتقدموا 25000 ديال المرشحين وغياخذوا هما مثلا 1000. راه تاخذوك 1000 نقيه، ما عنده سابقه، ما عنده هذه، عمره ما هذا، ماشي صاحبك السابقة تمشي للمحكمة وتمشي للحبس وتمشي لهذه، غير تدى لك محضر بدات عندك سابقه. ها شوف كلشي ضاع لي مستقبل في القضية ديالي، لا البنات لا مواتهم لا كذا، على التخربيق ديال باب المدرسه، ديال الصاحب ما الصاحب كذا ما كذا، طاحت فيها روح ومشاو 15 عام ديال الحبس. هذا الكلام اللي تنقول دابا راه تنلمح للبنات، تنلمح للبنات، ترمي لهم هذه الهضرة هذه. تنقول على ابواب المؤسسات التعليمية مسرح للجريمه، وربما نعاود شي قصة شي مرة على ابواب بالنسبة للاولاد ديال داك اللي في باب المدرسة يتعلم كويرو، باب المدرسة يبقى واحد يبيع ليه الحشيش، باب المدرسة يبقى يوقف مع دوك اللي واشمين هنا باب المدرسه، وغادي هو تيقرا ودي مع ديك بيتبول ولا غادي بديك قدام زعما قدام البنات، تيولي الكلب صيدو في affaire، تيولي غادي بيه الحبس. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل. سنة سعيده، سنة سعيده، ونتمنى من الله تفهموا، تستنتجوا شي حاجة من هذا الشيء وتكون شي افاده من هذا الشيء هذا، surtout كما قلنا البنات، شوفوا هذو كيوقع لهم. ونعاود نقول لكم سنة سعيده، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.